كام يوم يا أستاذ؟ بعتذر طبعا عشان آخر فيديو كان من أيام الكورونا، فبعتذر لكل الناس اللي بعتت تطلب إن أكمل السلسلة الأولانية. وبشكر كل الناس طبعا اللي بعتت وقالت إنها استفادت من المحتوى اللي فات، لكن للأسف طبعا أنا كان نفسي أكمله، لكن يمكن ما كانش في وقت الفترة الأخرانية، لكن آه، رجعت وهيبقى في وقت إن شاء الله في الأيام اللي جاية. طيب، لو أنت أول مرة تدخل القناة، فأنا اسمي أحمد سعيد، ولو كنت قبل ملاحظة شوية فهتلاقي اسم القناة كده اتغير بقى، اسمه داتا اند اي اي. ليه؟ علشان هركز الفترة الجاية ان اطلع ادردش مع الناس شوية كده، واحاول اقدم كورس من تحت امبريلا الاي اي اسمه LLM ابلكيشنز زي ما انتم شايفين هنا. طيب، ايه اللي انت محتاجه علشان تدخل في مجال الاي اي، او بالاخص في الجزء اللي هنشرحه هنا، لان زي ما هنشوف بعد شوية تخصصات الاي اي كتير وبتلخبط شوية. كل اللي انت محتاجه ان انت تبقى، الناس هتزعل دلوقتي، محتاج تكون تعرف بايثون يعني. عارف ان في ناس هنا هتتضايق شوية وبتزعل ومش بتحب البرمجة يعني، وخاصة لو هو شغال في تخصص بعيد عن البرمجة، لو داخل في يعني من تخصصات الكمبيوتر الكتير اللي هي بعيدة عن البرمجة، او حتى في ناس في مجال الداتا نفسها ما بتكونش بتحب موضوع البروجرامينج شوية يعني. بس صدقني انا كنت زيك كده، وما كنتش شغال في لغات برمجة كتير يعني، يمكن SQL PL SQL. لكن في علاقتي بدأت كده مع البايثون في 2013، بسبب ان انا كنت بتعامل حاجه ليها علاقه بالاي او تي كده، حاجه اسمها ريسبيري باي. ف البايثون سهل، وما تقلقش، هو لغه سهله مش مكلكعه، مش زي الجافا، مش زي السي، مع احترامنا طبعا لكل اصدقائنا او اصدقائي العزاز اللي شغالين في المجال دي، ناس كلها جامدين جدا يعني. وهتلاقي ناس كتير في البايثون، وكورسات مجانية كتير وعربي، وهتتعلم فيها كل اللي انت عايزه في وقت قصير، ما تقلقش. طيب، لو انت شغال لغة تانية غير بايثون، يبقى طبعا سهلة جدا انك تتعلم بايثون بشكل سريع. الناس طبعا صحابنا كلهم اللي شغالين في كل اللغات التانية، هيبقى بالنسبة لهم بايثون موضوع بسيط وسهل يعني ان شاء الله. طيب، هو لو انا اتعلمت بايثون كده، او لو انا عارف بايثون بسيط، هل انا محتاج ابقى ليفل وحش يعني في البايثون؟ فالإجابة لأ، لأن لكن طبعا كل ما تبقى على ليفل وحش في البايثون، آه، مع فهمك في اللي هنقوله هنا، هتبقى شبح ال AI كله إن شاء الله يعني. طيب، خلينا نبدأ. طبعا في الفترة الأخرانية أنت أكيد شفت البوست دوت بتاع الراجل اللي هو المسكين ده، اللي مارك ضغط عليه ضغط رهيب جدا، وأقنعه يشتغل معاه ب 250 مليون دولار في السنة، مبلغ زهيد يعني. فانت شفت، بصيت وكملت كده، قلت ايه اللي الراجل ده هيشتغل ايه؟ طبعا نشتغل زيه خلاص، ادام الناس التيك توكر اتقبض عليهم الايام دي. فخلينا دام شغلة الفود بلوجر دي مش نافعة، نشتغل نشوف الراجل ده بياخد 250 مليون دولار، فايه الاي اي ده. فخلينا نبدأ بقى ونبعد عن الراجل ده، لأن هو طبعا هتلاقيه اتهرى قر يعني، وهو دلوقتي زمانه هنبقى ورا البراميل يعني. آه، طيب، ايه اللي هنقوله في الكورس دوت، وهي حكايه ال LLM application كورس ده. طيب، خلينا نعرف كده اللي هنقوله سريعا يعني. اول حاجه هنعرف ايه هي التخصصات بتاعه ال AI، عشان ما نتوهش، وتبقى عارف انت حابب ايه وهتكمل فيه، لان هو مفيش حاجه اسمها ان انت شغال AI كل حاجه، في ان انت متخصص في حاجه معينه. ممكن هتلاقي ناس بتخش في كل حاجه كده، طبعا هتبقى حاجه كويسه ان انت تبقى ملم بكل حاجة. لكن لو انت عايز تتخصص في حاجة واحدة برضو، ده حاجة مش وحشة يعني. آه، هنعرف شوية حاجات كده، شوية fundamentals عن ال generative AI، وهنعرف يعني ايه generative AI، لأنه هو في generative AI وفي AI من غير generative. هنعرف بقى الكلام ده قدام شوية. هنعرف الفريم ورك اللي هيخلينا نعمل ال LLM applications دي، حاجة اسمها language chain. وهنعرف طبعا الاساسيات فيه، وبعد كده نخش شويه ادفانسد فيه. هنعرف حاجه اسمها ستريمليت، وده بيخليك تبني ويب ابلكيشن سريع كده، فرونت اند. مش هتبقى شبه الفرونت اند ولا حاجه، لكن هتحتاج تبقى بتعمل فرونت اند، علشان وانت بتذاكر وانت بتجرب بايدك بتبقى عايز حاجه كده ملموسه شويه، فرونت اند ابلكيشن كده، ويب ابلكيشن تشوف عليه النتائج اللي انت عملته. هنعرف يعني ايه راج، واكيد سمعت عن حاجه اسمها الراج يعني. هنعرف بقى البتاع اللي طبعا بتدخل كل ما تخش في اللينكد ان اللي خبط في وشك كده،
ويقول لك ايجنتك اي اي ايجنتك اي، فنعرف ايه هو الاي اي ايجنت ده، وهنعرف ازاي نعمل الاي اي ايجنت بالفريم ورك بتاع اللي اسمه اللانج جراف، وهنخش شويه في الرانج جراف. قبل ما نبتدي نخش في التفصيل كده شويه، خلينا نعرف ايه هو او قبل ما نخش نفهم مجالات او تخصصات الاي اي، خلينا نفهم تعريف الاي اي سريعا، علشان تشوف هو حاجه بالنسبه لك يعني انت مهتم بيها ولا لا. يعني الاي اي ده آه، مع مجال الكمبيوتر هو عامه فكره قديمه شويه، مش فكره جديده. يعني هو ما ظهرش، انا عارف ان ممكن الناس تكون بدات تحس بيه شويه مع ظهور شات جي بي تي في 2017، لكن هو فكرة قديمة جدا، مفهوم قديم جدا، لأن طبعا احنا كبشر من زمان واحنا بنقلد اللي حوالينا. يعني بنشوف طائر فهو نعمل طيارة توفر علينا المجهود شوية. فكان فكرة ان احنا للأسف كده عايزين نعمل بني آدمين زينا، وزي نعمل حاجة بتفكر زينا كده، مع احترامنا طبعا للإنسان. فكانت الفكرة ان احنا نعمل حاجة ذكاء اصطناعي كده في عالم الكمبيوتر، ان هو يبدأ ينفذ الابليكيشنز، او يبقى فيه برنامج بيفكر وبيحلل بنفس طريقة المخ البشري. وده يودينا لتعريف الذكاء الاصطناعي اللي قدامك ده، وهو ان احنا عايزين نأوتوميت اي تاسك تكون تتعمل بنفس الطريقة اللي بيفكر فيها الهيومن يعني. طب ليه هو مش مفهوم جديد يعني في السوفت وير؟ لا، هو مفهوم طبعا قديم جدا، ولو تفتكر كده يعني انت من الجيل بتاعي من ايام الاتاري ابو دراع، يعني في اواخر الثمانينات كده مثلا او أوائل التسعينات. فهتلاقي ان احنا كنا دايما بنقول رايحين نلعب، يعني بتبقى قاعد وحيد كده مع نفسك فعايز تلعب، فبتفتح تلعب ضد الكمبيوتر يعني. فكلمة ضد الكمبيوتر ده ان انت بيبقى فيه اي اي بيحاكي لعب الهيومن، بيحاكي لعب الانسان قدامك، علشان تبدأ تلعب وتتفاعل مع اللعبة دي. فالفكرة نفسها قديمة وما ظهرتش جديد. طيب طب اللي كان شغال قبل كده يعني كان شغال بحاجة اسمها الرول بيزد او الكلاسيكال بروجرامينج. ده كان شغال رول بيزد شوية، وفكرة الرول بيزد يعني في المثال اللي قدامنا ده، لو انا مثلا عايز اعمل ابلكيشن كده، أو يعني برنامج صغنن كده بيحسب سعر الشقة مثلا. فانت طبعا عارف ان سعر اي شقة بيتحدد بسعر عدد الاوض، مساحة الشقة، والمكان بتاعها فين. فلو انت عملت رول بيزد ابلكيشن، هيبقى عبارة كله عن اف وزن وشوية هاندلنج كده، برول بيزد انت اللي هتكتبها في الكود بتاعك. لكن المشكلة بتحصل ان انت لو ما هندلتش كيس معينة، وجيت انا سألت على سعر، يعني اديت البرنامج دوت سعر مش متهندل في الكيس اللي عندك ده، هيحصل ايرور او مش هترد عليا، او انت اصلا هتبقى جابرني من الاول ان انا ما اسالش الا على لستة اسعار شقق برولز معينه. يعني حتى انت مثلا ممكن تكون حاطط الاماكن بتاعه القاهره بس، لكن مش مغطي بره القاهره. فانا مش هعرف اجاوب على او مش هعرف استخدم البرنامج بتاعك ده ان هو يجاوبني على حاجه بره الرولز اللي انت حاططها لي كديفلوبر او كبروجرامر يعني. فهنا جه فكره الاي اي بدات تظهر لما ظهر علم جديد كده اسمه الماشين ليرنينج. والماشين ليرنينج ده هو الفكره بقى ان انت ازاي تخلي الكمبيوتر يبقى زي العيل الصغير كده. العيل الصغير، او احنا كبشر يعني، لما بنبتدي حياتنا بنبدأ نتعرض للمواقف. يعني انت وانت طفل كده صغير ماشي مع باباك، بصيت كده في الشارع فلقيت حاجة بودنين بتمشي قدامك كده بتجري بسرعة، فسألته ده ايه؟ فقال لك دي قطة. فهنا انت مخك خد حاجتين، خد الداتا نفسها، وخد الإجابة من باباك. يعني هو خد الداتا اللي هي شكل القطة، الفيتشرز بتاعت القطة، إن القطة دي حاجة بتجري كده في الشارع، بتمشي على رجليها أربعة، حجمها بالحجم المعين دوت، وعندها ودنين وشنب كده وعينين بتنور بالليل والكلام ده. وخدت الإجابة من باباك إن ده أنسر. فأنت خدت الداتا دي وخدت ليبل عليها، وحطيتها سجلتها في مخك، بحيث لو انت تاني ماشي في الشارع لوحدك وشفت قطة، مش محتاج بقى باباك يبقى معاك، انت خلاص مخك بيكون اتدرب وشاف قطط طبعا كتير. لان ممكن وانت ماشي في الشارع تاني مع باباك تشوف قطة تانية، بس المرة دي لونها مختلف، شفت قطة تانية ميتة، شفت قطة تانية بنوع تالت. فخدت مجموعة داتا كتير قوي، وعلى كل مجموعة داتا خدت ليبل الإجابة بتاعتها، او الاندبندنت بتاعها. نشوف بقى الكلام ده ما نخش شوية.
خدت الاجابه يعني بتاعتها وسجلتها في مخك، ومخك اتدرب عليها وبقى فاهم ان هو لما يشوف الداتا دي معناها ايه. وبالتالي انت لما تمشي بعد كده وتبقى لوحدك خالص، لو شفت كائن شبه القطه اللي انت او القطط اللي انت شفتها قبل كده، هيبقى عندك الرولز اللي انت تقدر تحدد بيها، تقول الكائن اللي قدامك ده ايه. فهي دي فكره الماشين ليرنينج، ان احنا بندي الداتا بتاعتنا، داتا كتير جدا، وبندي الانسر قصادها او الليبل بتاعها. واللي بيحصل في الماشين ليرنينج ان هو بيكريت الرولز دي، بيكريت الرولز اللي تخليه لما الداتا تيجي، داتا جديده تيجي له، هو يقدر يطلع منها الانسر تاني. فده كده تبسيط مخل طبعا عن موضوع الماشين ليرنينج. لو عايز تقرا عنه كتير الموضوع اكبر من كده. لكن ببساطه يعني اكيد كلكم عارفين موضوع الماشين ليرنينج. للناس اللي هي جايه من ناحيه الداتا شويه، قاري شويه عن الماشين ليرنينج. الماشين ليرنينج بس يهمنا نعرف ان في منه نوعين. نوع اسمه سوبرفايزد، ويمكن لنا المثال اللي أنا اديتهولك دلوقتي ده تحت السوبرفايزد. ليه؟ لان انا اديتك الداتا واديتك الاجابه بتاعتها او الليبل بتاعها. فطول ما انا بدي الموديل بتاعي اللي هو الصندوق ده، تعالى نسميه موديل كده، بديله الداتا واديله الاجابه بتاعتها عشان هو يتدرب عليها كانبوت، ده اسمه سوبرفايزد ماشين ليرنينج. لكن في نوع تاني اللي هو الانسوبرفايزد ماشين ليرنينج. يعني ايه النوع دوت؟ النوع دوت ان هو آه، هتلاقيني احنا برضو كبني ادمين شاطرين فيه جدا، وهو ايجاد النمط في الاشياء. يعني آه، آه، لو انا جبت لك شويه اشكال كده هندسيه، هتقدر تقول ان مثلا الحاجات اللي هي مدوره شويه دول تبع بعض، الحاجات اللي هي مثلثه هتحطها جنب بعض، الحاجات اللي هي مربعه تحطها زي جنب بعض. زي مثلا لو قلت لك تقدر تعرف مثلا العملاء اللي هم مثلا هيبقوا في اي بي في اي باي تيليكوم بروفايدر زي فودافون، زي وي، زي اي حد. هتقول له والله لو العميل دوت لقيت كده عنده فواتيره كتير، اللوكيشن بتاعه دايما ان هو في اماكن كلاس ايه في مصر، آه، بي بيستخدم انترنت كتير، فده كده تقدر تصنفه عميل ان هو هيبقى في اي بي. فهي دي الفكرة، ان انت تشوف مجموعة داتا ليها علاقة ببعض وقريبين من بعض فتصنفهم تقول دول تصنيف معين، وتشوف مجموعة داتا تانية تكون قريبة من بعض كده بشوية حاجات، بشوية صفات معينة، فتقول دولت كلاس بي. هنا انت ما بتبقاش محتاج ان انا اديك التصنيف، لان انت اللي هتطلع لي التصنيف. انت مجرد بس بتبقى محتاج تتدرب على موديل معين، على داتا معينة تكون ليها علاقة ببعضها، وبالتالي انت هيتبني الرولز اللي تخليك تقدر تصنف، تقول الجروب ده او الكلاستر ده تبع بعض، والكلاستر ده تبع بعض، وتدي له بقى اي تصنيف، اي مسمى انت عايزه يعني. الحاجة التانية اللي عايزين نعرفها في الماشين ليرنينج، يعني الماشين ليرنينج موديلز الانبوت بتاعها بيتعامل مع الارقام بس. مفيش حاجة في الكمبيوتر آه، نهائيا بتتعامل مع اي حاجه غير ارقام. فاي حاجه، اي موديل هتدي له اي داتا، الداتا دي قبل ما تخش الموديل لازم تتحول ارقام. ايا كان نوع الداتا بقى دي بانواعها زي ما هنشوف دلوقتي، لازم تتحول ارقام. هتدي له تيبلز في الداتا في كاركتر، يبقى تحولها ارقام. هتدي له صور هتحولها ارقام، هتدي له صوت فيديو هتحولها ارقام، هتدي له اي حاجه هتحولها ارقام. فدي معلومه بس تحطها في بالك كده شويه. طبعا في نوع ثالث في الماشين ليرنينج، يعني عشان الناس ما تتضايقش يعني، اللي هو اسمه reinforcement learning. ماليش دعوه بيها. مش عشان حاجة يعني ملناش دعوة بيه هو علشان هو يعني مش هتلاقيه في الانتربرايز جوبس بتاعتنا احنا. يعني هتلاقيه دايما هو بقى مهتم بموضوع الروبوتس وعلم الروبوتس شوية، عشان الروبوت لما يخبط في الحيطة فتقول له لا كده يا حبيبي غلط، كده دي الحيطة، فتقول له دي حاجة تدي عليها عقاب أو بينالتي ومش عارف ايه والكلام ده. وهتلاقيه يعني مش منتشر كتير قوي، يعني هو تخصصات معينة يعني. لكن دول أكتر اتنين هنتعامل معاهم يعني في الماشين ليرنينج، السوبرفايزد والانسوبرفايزد.
طيب خلينا بقى نشوف هنتخصص في ايه. انا عارف ان انت بتخش اللينكد ان الدنيا بتسيح منك وبتبقاش عارف هو في ايه والاي اي عايز اعرف في ايه؟ ايوه. ايه في ايه؟ انتوا ايه واحنا مين ودول ايه ودول ايه؟ وده موديل وده بيتكلم في فيديوهات وده جوجل معرفش عملت ايه وشات جي بي تي ردت عليها بايه وده خد فين وده راح منين. آه، فواحدة واحدة كده وخلينا نفهم ايه هي التخصصات وخلينا نفهم اول تخصص. اول تخصص دوت يمكن معظم الناس اللي اشتغلت في لو رجعنا بقى كده بالتايم لاين كده قبل 2017، يعني من 2016 وراجع، كان معظم الناس اللي شغالين في الداتا شغالين عادي، بيعمل داتا وير هاوسنج، بيعمل داتا انتجريشن، بيعمل داتا موديل، وبيعمل عليها شوية الداتا انسايتس، يطلع من الداتا دي معاني وستوري لاين وستوري بورد والكلام دوت، ويقعد بقى يشرح، يطلع شوية فيجواليزيشن ونشوف ايه مشاكل الداتا ديت. وبعد كده بدأ يظهر كمان حاجة اسمها البريدكتيف اناليسيز او الداتا ساينس. والداتا ساينس هنا ان تاني هي، عشان انا بشوف ناس فاكرين داتا ساينس دي هي شغلانة واحد، لا هي مش شغلانة واحد، هي بتبقى شغلانة تعاون تيم كبير مع بعض علشان نعمل حاجة اسمها البريدكتيف اناليسيس. البريدكتيف اناليسيس يعني ايه؟ يعني ناخد يوز كيس كده معينة، يبقى عندنا فرضية معينة، يوز كيس او هايبوثيس، وعلى اساسها نروح نشوف ايه اللي بيأثر على الفرضية دي او على اليوز كيس دوت، او ايه البارامتر اللي بتأثر عليها، وايه والداتا دي موجودة فين. ونبدأ بعد كده يبقى عندنا موديل، الموديل دوت لما نروح نكلمه او نعمل له انفرنس. يمكن سوري، في حاجه انا نسيت هقولها، ان اي موديل بتيجي تكلمه فيه مصطلح بس خليك فاهمه كده اسمه الانفرنس. انفرنس يعني إيه؟ يعني ان انا عندي موديل بيبريدكت حاجه او هيعرف او هيطلع لي نتيجه حاجه، او خلينا نقول بريدكت عشان كلمه بريدكت دي هنستعملها كتير. آه، البروسيس اللي هي من اول ما ابعت له الانبوت لحد ما يبعت لي يرد عليا بالبريدكشن او بالاوتبوت، دي بنسميها الانفرنس، ان انا عملت انفرنس للموديل ده، او عملت له كول او عملت له اكسكيوشن يعني. تمام. طيب الداتا ساينس ده مختص في ايه؟ مختص في الداتا ستراكشر، سوري الاستراكشر. داتا ستراكشر ايه؟ الداتا ساينس دي مختصه في ايه؟ مختصه بالاستراكشر داتا، لان هنشوف كل نوع داتا هيبقى ليه شغل مع الاي اي مختلف شويه. لو انت عايز تشتغل على موضوع الاستراكشر داتا وتعمل عليها بريدكتيف اناليسيس، فانت تحت امبريلا هنا الداتا ساينس. وهنا انت هتعمل حاجه اسمها كريت يور اون موديل، يعني انت اللي هتعمل الموديل بنفسك، مش هتروح تجيب حاجه زي ما هنشوف بقى في التخصصات اللي بعد كده، مش هتروح تجيب انت موديل وتستخدمه، لا انت اللي هكريت الموديل بايدك. ليه؟ لان هي على حسب اليوز كيس اللي انت هتشتغل عليها، او على حسب الفرضيه اللي انت هتشتغل عليها دي. القصه بتبتدي ان انت بيكون عندك يوز كيس. يعني مثلا لو انت قاعد كده مع صاحبك على القهوه قلت له لو احنا عايزين نعرف ايه اللي بيخلي المنطقه دي فيها نسبه جريمه عاليه ولا لا، ف... فانت هتبدا بقى دي مع الهايبسس دي تحط افتراضات تانية او هايبسس او تانية كده، تبدا تقول له والله طيب انا يعني بص كده، اللي بيخلي نسبة الجريمة عالية مثلا إن الناس تبقى مرتبات المنطقة دي، المرتبات دخل الفرد فيها مش عالي، فيها تكدس سكاني كتير، يعني عدد السكان مش في المنطقة أكبر من المساحة بتاعتها. والله مثلا ما فيهاش مستشفيات كتير، ما فيهاش شرطة كتير، آه، مساحات الشقق فيها مش كبيرة، مساحات الخضراء فيها مش كتيرة، الخدمات الصحيه فيها مش كتيره، الانفراستراكشر بتاعتها ضعيفه. فانت هتقعد كده تدي له شويه بارامترز دي وتفتي، بس هل البارامترز دي صح ولا لا؟ هنا اللي هي لازم انت تروح تشوف هل فعلا البارامترز دي بتأثر على معدل الجريمة ولا لا. فالبارامترز اللي انت هتجيبها بنسميها الاندبندنت فاريبلز او الفيتشرز او اللي هي الانبوت فيتشرز يعني. والحاجة اللي انت عايز تدرسها او تشوف النتيجة بتاعتها ده هنسميه dependent variable او ال target variable اللي احنا بعد كده هنبقى عايزين نعمل له prediction. بعد ما تحط البارامترز دي، طب انت هتقول الفيتشرز دي او هتعمل السايكل دي بتبتدي ازاي؟ بتبتدي ان احنا زي ما قلنا، تعالوا نفهم بقى السايكل، اللايف سايكل نفسها.
بتبتدي ان احنا بيبقى عندنا بيزنس يوز كيس بنعملها اندرستاندنج. وهنا عشان كده بقول لك شغلانه الداتا ساينس ما بتبقاش لشخص واحد. يعني ممكن تلاقي حد شاطر جدا في ان هو يعمل موديل لكن هو مش بيفهم بيزنس قوي. ممكن تلاقي حد شاطر جدا في الحته بتاعه الداتا بريباريشن والداتا انتجريشن دي، لكن مثلا مش شاطر في الداتا فيجواليزيشن. ممكن تلاقي حد مثلا بيقدر يعمل ديف اوبس في الانفراستراكشر شويه، لان كل دول تحت. دي السايكل بتاعتك، هي بتبتدي من ان انت يبقى عندك يوز كيس. اليوز كيس دي البيزنس تفهم البيزنس بتاعها كويس جدا، وتبدا تفهم ايه هي الحاجات اللي بتاثر في الحاجه اللي انت عايز تدرسها. فهنا انت محتاج تكون عندك بيزنس دومين قوي جدا، على حسب بقى انت كمان انت بزنس دومين ايه. يعني انت مثلا هتتعامل مع عميل ميديكال فيبقى عندك بزنس دومين تفهم شويه في الميديكال، مش طبعا دكتور يعني، لكن تبقى فاهم في الحاجه اللي انت هتشتغل فيها، سواء هي اداريه في الميديكال او حاجه في الفانكشن جوه الميديكال نفسها. او لو انت مثلا هتعمل يوز كيس على حاجه ليها علاقه بالحاجات الامنيه زي الكرايم ريت، او هتعمل حاجه ليها علاقه بالاتصالات، زي مثلا اللي هي شركة الاتصالات والكلام دوت. فلازم تبقى عندك بيزنس دومين نولج كويس عشان تبدأ تعمل الجزء الأولاني دوت. الجزء التاني ده الجزء مثلا اللي هو بتاعنا احنا بتاع الناس الداتا، اللي هو اللي كنا بنعمله زمان. ان انا الراجل بتاع البيزنس قال لي بص انا لقيت ان احنا عشان ندرس معدل الجريمه دوت عايزين الداتا اللي هي بتتكلم على مساحات الشقق في المنطقه دي. الداتا مثلا اللي هي بتتكلم على نسبة المستشفيات، الداتا اللي هي بتتكلم على نسبة العمالة، نسبة الدخل في المنطقة. فروح انت بتيجي بقى للداتا، الراجل بيعمل داتا انتجريشن ده يروح يخش على يشوف بقى طبعا الداتا دي موجودة في انهي سيستم، يبدأ هو يجمع لك الداتا دي. لكن طبعا هتقول له ان لازم يحصل عليها ده حاجة اسمها الداتا بريبريشن. وهتعرف بقى شوية كونسبت كده لما تخش في الداتا ساينس، اللي هو اليوميتيشن عشان لو في حاجة نل وما اعرفش ازاي تعمل بقى كاتيجورايزيشن، وازاي تعمل توكنايزيشن، وازاي تحول الداتا لنمبرز. لان زي ما قلت لك الداتا ما ينفعش تخش على موديل الا لما يحصل عليها شويه عمليه داتا كلينسنج كده وداتا بريبريشن شويه. طبعا قبل ما نعمل او وانت بتعمل الداتا بريبريشن ديت بيكون في ان باراليل كده مع الراجل اللي بيدرس البيزنس دوت. بيكون معاه حد بيعمل عمليه اسمها الاي دي اي او الاكسبلوريتري داتا اناليسيس دي. وهي عباره عن ايه؟ ان هو الراجل بتاع البيزنس ده يقول له انا والله حاسس ان مثلا نسبه الجريمه، الفيتشر اللي بيأثر فيها او البارامتر اللي بيأثر فيها هو نسبه الدخل. فطلع لي كده فيجواليزيشن توريني العلاقه ما بين نسبه الدخل وما بين الجريمه من الداتا اللي موجوده عندنا القديمه يعني. فيبدأ يشوف العلاقات دي، عشان هو ده اللي بيساعد في ان انت تعمل عمليه اسمها الاكستراكشن بتاع الفيتشر او الفيتشر انجينيرنج. ان انت تقول هو ده اللي بيكريت لك موديل صح، لان انت بتكريت الداتا موديل. فلو انت كريت الداتا موديل على انبوتس او فيتشر ملهاش علاقه بمعدل الجريمه في المثال دوت، فانت عمرك ما هتطلع معدلات صح. يعني مثلا رحت مثلا حطيت في الفيتشر ان اللي بيأثر على الجريمه مثلا ان يكون اي حاجه مالهاش علاقه بالموضوع، الناس معاها موبايلات مثلا، دي حاجه ما تاثرش يعني. فلازم تشوف الفيتشر بتاعتك كويس جدا، ولازم تدرسها كويس جدا علشان تعمل حاجه اسمها ان انت تعمل اكستراكت الفيتشر او الفيتشر انجينيرنج. ف وانت شغال بيزنس مع الاي دي اي مع الراجل بتاع البيزنس، بتحددوا الفيتشر، بعد كده بتروحوا للراجل بتاع الداتا يجمع لكم هو الداتا دي ويبدا يعمل عليها الكلينسنج. وهنا بتحدد بقى الراجل بتاع الداتا موديل، او لو انت بقى تشتغل الشغلانه دي كلها على بعض يعني، بتحدد على اساس انت بتعمل ايه، اليوز كيس بتاعتك ايه. هل في الداتا بتاعتك دي في عندك الاندبندنت فاريبلز فيتشر، وفي عندك الانسر او اللي هي الديبندنت فاريبل، فساعتها بقى انت تفهم ان انت بتشتغل سوبرفايزد ماشين ليرنينج. وبالتالي هتروح تلاقي الجوريزمات كلها كتيره في البايثون. عشان كده بنشتغل بايثون، عشان البايثون ده يعني هتلاقي عامل زي العربية التويوتا كده، هتلاقي في أي حاجة تتخيلها في حياتك موجود ليها الجوريزم جوه البايثون نفسه، أو لايبريز موجودة جواها زي سايكت ليرن وحاجات كده كتير. وطبعا
من جوه البايثون كمان لو انت معكش تولز بتعمل داتا انتجريشن واكستراكشن واي تي الز والكلام ده، ممكن بالبايثون نفسه تعمل كل البايب لاينز داتا انتجريشن، وممكن تعمل كمان داتا فيجواليزيشن زي السي بورن بقى والحاجات بتاعت اللي هي بلتين جوه البايثون دي. تمام. فبغض النظر انت جمعت الداتا ازاي وخدت بقى القرار خلاص ان انت هتاخد الموديل، فبتعرف الاول انت هتروح تحت انهي حاجه في النوعين دولت اللي احنا اتفقنا عليهم، سوبرفايز ولا ان سوبرفايز. وقلنا نعرف ازاي لو انت لقيت الداتا موديل بتاعك، الراجل بتاع الداتا عمل لك الداتا موديل بتاعك، قال لك انا مديك هنا الاندبندنت فاريبل وهو ده اللي انت هتترين عليه، بحيث لما تشوف تطلع انت الموديل بتاعك يبقى شايف الفاريبلز دي وعارف ان هو دي الاجابه، فهو يقعد بقى يفهم ان الارقام دي علاقتها ايه بالرقم ده، الارقام دي علاقتها ايه بالرقم ده، وهنفهم ازاي بيعملها في السلايد اللي بعدها يعني. فبتختار الموديل بتاعك. مثلا لو جه قال لك لا انا بديك موديل بنعمل يوز كيس مثلا على تصنيف العملاء في التليكوم مثلا، ان انا جبت لك مثلا العميل ده اشترك معانا كم مره، بيستخدم ابو كارت شحن ولا ابو فاتوره، ولو بفاتوره بيدفع قد ايه، ايه المناطق اللي موجود فيها والكلام دوت. وعايزك انت بقى، ما عنديش اجابه، انا عايزك انت اللي تطلع لي الاجابه. الموديل بتاعك ده يطلع لي الاجابه ويبدا يدي لي سيجمنتيشن كده او يعمل لي كلاسترنج للعملاء بتوعي. آه، كل مجموعة عملاء مع بعض فين. فهنا في الحالة دي هتستخدم الانسوبرفايز يبقى. وانت في المرحلة دي لازم تبقى عارف الداتا موديل اللي جالك ده بيتكلم عن ايه، وبالتالي تختار موديل ايه. وطبعا بقى الموضوع متعمق شوية في الموديل، زي ما قلنا احنا مش هيبقى ده الهدف الكورس، الحتة بتاع الداتا ساينس اصلا هنتكلم عن حاجة تانية. بس هنا بيبقى فيه شغل كتير جدا، ان انت بقى في الماشين ليرنينج ده بتختار الموديل، وعلى اساس الموديل سوبرفايز ولا انا بتختار الالجوريزم، والالجوريزم دي بيبقى في شويه تيوننج للبارامتر بتاعتها، وبعد كده تروح تقيس حاجات زي الاف 1 سكور، او هتعمل اللي هي آه، مش فاكر كان اسمها ايه الماتريكس دي، او الكونفيوجن ماتريكس. لو انت بتشتغل حاجات اللي هي بتعمل كلاسيفيكيشن يعني مش ريجريشن. وبعد كده اللي هي مرحله الموديل ايفالويشن كل اللي بنتكلم عليه. بعد كده بتعمل بقى ديبلوي للموديل بتاعك دوت. وهنا لو انت عايز تعمله برضه بنفسك اوكي، لو انت شغال ديف اوبس بقى دوكر والكلام دوت جو اهيد يعني. وتبدا اللوب دي على فكره ما بتخلصش، اللوب دي لازم انت برضه بتمونيتور بعد شويه، تقعد تعمل موديل ايفالويشن كل فتره، لان بعد فتره هتلاقي في داتا كتير دخلت ومحتاج تترين الموديل عليها تاني عشان الاوتبوت بتاعه يتحسن اكتر، وهكذا هكذا. طيب هل هي ده اللي احنا هنشرحه؟ لا، ده اول تخصص انا قلته لك. و وجيس وات بقى والمفاجأة ان ده اكتر تخصص مطلوب. انا عارف ان الجنريتيف اي اي هو حاجة مور سكسي كده شوية منتشرة، لكن زي ما هنشوف دلوقتي والسكيل بتاعه لسه ما دخلش في البرودكت قوي او في مراحل المشاريع كتير. في حاجات شغاله، لكن الهاي ديماند على ايه؟ الهاي ديماند على الجزء ده. والجزء ده هتشوفه فين على فكره عملي؟ هتشوفه كتير قوي في تطبيقات الموبايل ابلكيشنز. لا، يعني الجيميفيكيشن بقى والكاستمر لويالتي، وان انت تخش على الموبايل يديك تلاقيه مديك نجوم كده، انت تصنيفك عامل ازاي. طبعا في التلكو بيساعد التلكو ان هو يبداوا يصنفوا العملاء وازاي يتارجتوا العملاء في الريتيل، حتى في اللي هي زي الحاجات زي الهايبر ماركتس، ازاي يدرس الباترن بتاعت العملاء، وعلى اساسها يبدا يحط الحاجات اللي لها علاقه ببعض جنب بعض، عشان انت سيادتك وانت داخل تشتري بيض تلاقي انت بدل ما تطلع بالبيض طلعت بفاتوره قد اللي هي بتاعت، عارف انت الفرعنه دي، ورق البرديه دي، تلاقيها طولها 3 متر، ما تعرفش يعني تقعد 6 ساعات تقراها. برضو موجود في الانترتينمنت ابلكيشنز بتاعت التي في، اللي هي هتلاقي زي نتفليكس مثلا، اول ما تخش كده يقول لك والله يا برنس انا حاسس من فرجتك على الحاجات اللي انت بتشوفها. طبعا هو بيبقى عارف، خلي بالك انت بتتفرج على ايه، فتكر يعني. فهيبدأ يرشح لك الافلام اللي هي على ذوقك يعني، ريكومنديشن انجنز والكلام ده. فتطبيقات الحاجات دي كتير قوي، فعشان كده هتلاقيها هايلي ديماند جدا. وبرضو علشان حاجة تانية مهمة، شركات كتير هتعملها لان هي مش مكلفة. موضوع الداتا ساينس ده او البريدكتيف اناليسيس مش مكلف، ومش محتاج حاجة بقى هنشوفها في اللي جاي بعد كده، مش محتاج جي بي يو. ايه الجي بي يو دوت؟ ده نوع من انواع الهاردوير اللي ظهر جديد هنتكلم عليه في اللي جاي. فلكن الجزء ده مش محتاج جي بي يو، فهتلاقي ناس كتير شغاله فيه، والهاي ديماند عليه كتير جدا. وزي ما قلت لك
مش لازم تبقى بتعمل كل حاجة بنفسك. ممكن انت تكون راجل بيزنس اناليست قوي جدا، فتقدر تخش كده عامل زي المحققين، تقول لنا والله يا جماعة اليوز كيس دي بتاعت الجريمة دي، معدل الجريمة دي، انا بقول لكم كده من تخصصي في البيزنس ده البارامتر اللي بيأثر عليها واحد اتنين تلاتة. وده على فكرة ده بتبقى اهم حاجة جدا، لان دي لو ما اتعملتش صح، والله لو قعدت تعمل بقى الجوريزمات وموديل من هنا الصبح، هتلاقي البريدكشن في الشلاحات يعني. عادي ممكن انت تبقى راجل داتا انتجريشن قوي جدا، وزي ما احنا زي ما انت شغال راجل شغال اي تي ال ديفلوبر، سواء بقى شغال باوراكل، شغال بتولز يعني، او شغال اوبن سورس بنفسك يعني. ولو انت شغال داتا فيجواليزيشن هتبقى طبعا مع البيزنس، وتقدر تحلل، لان طبعا مش لازم تبقى بيزنس وتقول بالكلام، لازم الكلام دوت يثبت. يثبت يعني ايه؟ يعني تعمل مرحله اللي هي الاي دي اي دي، اللي هي الداتا اناليسيس، علشان تثبت فعلا ان الفيتشر دي بتاثر في الناتج اللي انت عايز تستنتجه من الداتا الحاليه، او ان انت بقى طبعا تشتغل راجل داتا موديلنج. لو انت شاطر جدا بقى في تختار الفيتشرز، قصدي تختار الموديل، وتقدر تترين موديل وتشوف تعمل ايفالويشن بحيث يطلع تقرا ارقام الايفالويشن بتاعته، وتقول فعلا الموديل ده بيحقق بنسب عاليه جدا بريدكشن صح. فده كده كان اول تخصص. نخش على التخصص، او قبل ما نخش على التخصص التاني يعني، آه، الموديل هنا بيعمل ايه؟ ويعني ايه كلمه تريننج دي؟ انا نفسي اول ما سمعتها ايه كلمه تريننج دي، انا وانا صغير كده قلت ايه تريننج ده يا عم؟ انا هو تريننج بيطلع يجري يعني مثلا، ولا بيعمل ايه، ولا بيروح الجيم، ولا ايه الحكايه؟ ببساطه جدا كلمه تريننج دي يعني كل الرياضة اللي انت سمعت عنها في حياتك، بالذات تحت حاجة اسمها المعادلات الخطية، او اللينير الجبريك ايكويشنز، عشان الناس بس اللي هم من الانترناشونال ما يزعلوش يعني. وانت من تاني اعدادي او من جريد 7 برضو عشان الناس الانترناشونال، آه، خدت اللي هي المعادلة الخطية دي، يعني اللي هي علاقة متغيرين ببعض، اللي هي بتبقى اكس اكس واي، او اكس اوف واي، او اللي هي مش عارف دالة س في ص دي الكلام ده. فكان بيبقى عندك ده هنا الواي بتاعك، وده الاكس. اللي كان بيحصل ان انت مثلا كان بيبقى عندك مجموعة ان كل لما اكس بيحصل لها تغيير، واي بتحصل لها تغيير. فمثلا اول نقطة في الاكس ظهرت هنا كده، بعد كده النقطة التانية ظهرت هنا، النقطة التالتة ظهرت هنا، هنا، هنا. فكنت لو تفتكر زمان يقول لك دي علاقة طردية، يعني اللي هي اكس تزيد واي تزيد، وفي العكس يعني كده. لكن سواء كده او كده، المهم ان هي تكون في شكل حاجة اسمها علاقة خطية. الخط ده بيترسم ازاي؟ بيترسم عن طريق المعادلة دي اللي هي اكس والواي اللي انت عايزها. اكس ده الانبوت بتاعك اللي انت عارفه، وده الواي اللي انت عايز توصل له. وبيكون في متغيرين كده، الاي والبي. الاي دوت اللي هو بيبقى ميل الخط، يعني هل الخط جاي بدرجة 45 درجة كده، ولا الخط عامل كده، ولا الخط عامل كده. فالزاوية دي او اللي هي بتاع الزاوية دي اللي تحت دي، من اول اكس لحد ما تطلع فوق كده، دي اللي هي الاي. والبي دوت اللي هو البي اللي هي الانترسبت، اللي هي تقاطع اكس مع واي. فلو انت خلينا نمسح. ترسم الخط ده، او بالمعنى الاخر يعني قدرت تعرف القيم بتاعت الاي والبي، هتقدر ترسم الخط ده. ولو انت معاك الخط ده، لو انا اديتك اي قيمه لاكس، يعني لو جيت اديتك قيمه عند اكس هنا او عند هنا او عند هنا، هتقدر تروح رايح عامل انترسبشن كده، تقاطع كده، هوب، تقول لي الواي بتاعتها كام. يعني لو اديتك اكس بخمسة، هتروح طالع هنا كده تبص كده قصادها ايه الواي بكام، طلعت مثلا ب 10. وهي دي فكره التريننج. فكره التريننج ان انت المعادلات الرياضيه دي اللي هي جوه الموديل، اللي هي جوه الالجوريزم، بتقعد تبص على الداتا اللي عندك، وتشوف النتيجه بتاعتها، وتعمل طبعا بقى العلاقه ما بتبقاش يعني ما بتبقاش يعني اتنين فاريبل زي ما احنا شفنا في الكرايم ريت في السلايد اللي قبلها. ده في عندك في الكرايم ريت ده مثلا في 1 2 3 4 بتاع 7 فاريبل هنا. فبتبقاش اكس يعني هنا، بتبقى لا، بتبقى ماتريكس بقى يعني. بيبدأ هو يشوف العلاقة ما بين الارقام بتاعه الانبوت، لان قلنا الموديل ما بيتدربش الا على ارقام.
فاكر؟ عشان كده هو بيعمل معادلات، فمفيش معادلات بيخش لها نصوص يعني، فاي حاجه بتتحول ارقام، وما ينفعش كمان في الارقام تبقى مدخله رقم فاضي. وخلي بالك النل غير صفر، اكيد يعني انت فاهم يعني. النل يعني مفيش قيمه خالص، غير ان في قيمه بس قيمتها صفر. فعشان كده ما ينفعش تديله حاجه ما تكونش ارقام، ما ينفعش تديله حاجه ما تبقاش نل. ليه؟ علشان هو سيادتك هيدخلها في معادلات رياضيه، علشان هو يبدا يحسب قيمه الاي وقيمه البي. هنا انا بتكلم على مثال اللي هو اللينير ريجريشن، عشان في حاجه تانية اسمها اللوجيستيك ريجريشن وبتاع. المهم، فدي فكره التريننج. يعني ايه الموديل بيترين؟ الموديل لما بيترين ان هو بيروح يجيب قيمه variables جوه المعادلات دي، لان هو لو عارف قيمه التو variables دولت خلاص، انسى بقى اي قيمه اكس هتديها له هيطلع لك. هو مش بيبريدكت يعني، هو الموديل ده مش ساحر يعني، هو بقى معادلات هيعرف فيها المتغيرات، وبالتالي هيديله الاكس يديك الواي، يديله الاكس يديله الواي. انت بقى بتشوفها طبعا بريدكشن وبتنبهر، ده قصه تانية. لكن هو في الاخر زي ما قلنا كده، والموضوع التريننج ده ان هو بيتدرب، ان هو بيسيت قيم للمعادلات على حسب بقى، هي linear regression، هي logistic regression. كل الجوريزم انت بتختارها في البايثون بيبقى وراها مجموعة معادلات كتير كده. اوكي. طيب، آه لو تفتكر كده واحنا بنتكلم هنا، قلنا الاي اي ده لما ظهر بسبب حاجه اسمها الماشين ليرنينج، علم اسمه الماشين ليرنينج ظهر. وتحت الماشين ليرنينج بقى في حاجه كمان فرقعت الاي اي اكتر، لما ظهر حاجه او علم اسمه الديب ليرنينج. الديب ليرنينج، خلينا نفهم ايه هو الديب ليرنينج. هو طبعا كده احنا خلاص فهمنا اول تخصص بتاع البريدكتيف اناليسيس ده، وده بيتعامل الاي اي مع الاستراكشر داتا، الداتا اللي هي موجوده في الداتابيز، الداتا اللي هي موجوده في سي اس في جايه لك من لوج. المهم ان هي ستراكشر داتا. انا مش فاهم يعني ايه ستراكشر داتا، يعني الداتا اللي هي تيبلر يعني عشان نبسطها يعني. اوكي. طيب، ايه هو بقى الديب ليرنينج ده؟ الديب ليرنينج ده هو فرع تاني برضو من تحت الماشين ليرنينج. لكن هنا بدأنا زي ما قلت لك كده، ان احنا دايما بنحاول نميمك الحاجه اللي حوالينا. يعني احنا شفنا طائر فنعمل طياره، فهنا حاولنا نشوف المخ هنا البشري يعني بيفكر ازاي. فلقينا ان هو المخ بتاعنا بيبقى عباره عن خلايا عصبيه كده، وكل خليه لما بتنور بتروح بتدي اشاره للخلايا اللي جنبها. فالخلايا اللي جنبها يا اما تنور جامد قوي، يا اما تنور بالراحه يعني. نفترض يعني عامل زي اللمبه مثلا، فهي بتنور اضاءه جامده قوي، يا اما بتنور اضاءه بسيطه، يا اما بتنورش خالص. فلو ما نورتش خالص بتديش اشاره للخلايا اللي بعدها، لو نور بسيط تدي اشاره قليله، وهكذا وهكذا. فالمخ عندنا بيتكلم بالطريقه دي. فاحنا حاولنا نعمل حاجه زي كده، مش ريبليكيتد يعني، عشان بس ايه لما نيجي نتكلم في الاي اي، في ناس بتبقى فاكره الاي اي هو يعني هو مخ بشري. لا، هو مش مخ بشري ولا حاجه، لسه للاسف ما وصلناش للموضوع دوت. فانا عارف الناس بقى اللي بتقعد تتكلم مع شات جي بي تي بالليل وتحكي له حكايتها وتفتكر ان هو الدكتور النفساني ويرد عليهم والكلام ده. فيا جماعه مفيش الكلام دوت، للاسف يعني هصدمك في الموضوع دوت. مفيش ده مش حد مش اوير، ما عندوش وعي. ده على حسب بقى يعني، طبعا انت عارفنا الوعي وموضوع بسيط يعني. خلينا ما نخشش في مواضيع قصص بره الموضوع يعني. We can't define consciousness because consciousness does not exist. طيب، ايه هو تاني الديب ليرنينج؟ مع ظهور طبعا التطور الرهيب اللي حصل في موضوع الهاردوير، وظهور حاجه اسمها الجي بي يو. الجي بي يو ده ايه هو؟ بس عشان هنقعد نقوله كتير. لو انت طبعا ما تعرفش يعني ايه جي بي يو، جي بي يو ده اللي هو كارت الشاشه ببساطه. انت برضو راجل كبير كده من ايام، انا من زمان كنت انا مره يعني كان في لعبه كده على الكمبيوتر، قال لك فيفا 9 98 ولا مش عارف بورش، كانت لعبه نيد فور سبيد بورش، فقال لك لا دي محتاجه كارت شاشه مش عارف 32 ميجا. ف... فكانت كروت الشاشه دي لتحسين قدرات الالعاب. ليه؟ لان هي بيبقى فيها ميموري وبيبقى فيها سي بي يو خاص بيها. لان الالعاب بتبقى محتاجه كومبيتيشن باور بروسيسنج كده، السي بي يو ما بيقدرش يحققه، لان هي بتبقى عايزه تطحن مجموعه داتا كتير قوي عشان الجرافيكس يظهر لك بالشكل الحلو اللي انت بتشوفه اللي هو شبه واقعي ده. فكانت كروت الشاشه هي اللي بتحل المعضله دي يعني. ففي التطور اللي حصل في موضوع الجي بي يو دوت، فالناس لقيت ان طريقه معالجه الالعاب هي نفس طريقه معالجه الداتا الكتير قوي دي. لان انت عارف السي بي يو
سي بي يو بيشتغل بنظام اللي هو يعني سيريال شويه، مش بارلل. يعني أنا مش عارف بقى، نفتكر يعني اللي هي فيرست انبت فيرست اوت او شورت، مش عارف ايه اللي يجي الاول نخلصه الاول، ولا اللي يجي اللي يقف في الطابور وبتاع. المهم ان هو بياخد حاجه وبعدين يخلصها وبعدين ياخد حاجه تانية وبعدين يخلصها، بيشتغل سيريس شويه كده. وهتلاقي يعني مثال مشهور كده شويه على اليوتيوب اللي هو بيشبهوا لك ما بين الطياره والسفينه. الطياره بتبقى عامله زي السي بي يو شويه، شبه السي بي يو قصدي، ان هي بتنقل حاجات قليله بس بتنقلها بسرعه قوي. لكن السفينه بتنقل حاجات كتير جدا لكن ببطء. فلو انت عايز تنقل حاجات سريع يعني قليله بس بسرعه، مش هيفرق معاك الوقت، وديها على الطياره. لكن لو هيفرق معاك ان هي الحاجات تبقى كتير قوي بس مش فارق معاك الوقت، وديها على السفينه. فنفس الفكره، لو انت عايز تعمل داتا تعمل لها بروسيسنج بسرعه قوي بس الداتا دي صغيره، حجمها صغير يعني، مش عايز رامات كتيره يعني، فوديها على السي بي يو. لكن لو عندك داتا كتير قوي عايز تعمل عليها بروسيسنج، لان احنا قلنا تريننج ما هو الا مجرد بروسيسنج ومعادلات رياضيه بس على داتا كتير قوي، وتخش ان باراليل كده بالشكل ده، فهتحتاج جي بي يو. الديب ليرنينج علشان هو بياخد بارامترز كتير جدا جدا بقى، اللي انت بتقعد تسمعها على لينكد ان، مش عارف موديل 17 بليون بارامتر وما اعرفش ايه، دي البارامترز. فبيحتاج جي بي يو عشان البارامترز كتيره جدا. فالتطور اللي حصل بقى في الجي بي يوز دوت، واكتشاف ان الجي بي يو مش بتاعت العاب بس. شركه زي نفيديا دي كانت قاعده في حالها يا دوب بتكسب، مستنيه لعبتين ثلاثه ينزلوا عشان تاكل عيش، فجاه لقيت نفسها هي اللي بتتحكم في مصير الحرب العالميه الثالثه يعني. ففي التطور دوت بدأ آه، العلم ده يبقى ليه تطبيق كومبيوتيشن شويه يعني. هو برضه مش علم جديد يعني، النيورال نتورك دي آه، موجوده من زمان يعني. أنا متهيألي ان انا خدتها في الكليه زمان يعني. فهي من زمان، لكن مع تطبيقاتها على الكمبيوتر ومع البايثون طبعا عشان هو لغه سهله، فبقى تطبيقاتها سهله. طيب ايه هو بقى النيورال نتورك دي؟ النيورال نتورك ده ان انت بيبقى عندك مجموعه داتا، سوري مجموعه بارامترز كده، بتدخل على حاجه اسمها نيورون. نيورون ده البارامتر اللي بيشير يعني مديله مسمى كده زي الخلايا العصبيه يعني. كل نيورون من دول بيبقى شايل الانبوت داتا، وبعد كده كل انبوت بيبقى ليه ويت. يعني ايه الكلام ده؟ خلينا ناخدها كده بمثال. يعني لو انت مثلا رحت كده مشيت في منطقة ولقيت حد سمسار يعني، او اللي هو بلاش سمسار عشان الناس اللي هم المطورين العقاريين ما يزعلوش مننا بقى، اللي هو الناس اللي هو ريل استيت يعني. آه، كلمة سمسار دي القديمة شوية. أو لقيت واحد مثلا يعني اللي هو في الشارع بيبقى عارف، قلت له يا بلدينا كده هو الشقة هنا بيعمل لها كام؟ يقول لك والله أنت عايز مثلا كام أوضة؟ تقول له والله في حدود أوضتين. يقول لك طيب مساحة قد إيه؟ تقول له والله مثلا 100 متر مثلا. طيب عايزها في أنهي منطقة، ناصية ولا في الحي الأول ولا في الحي الرابع ولا مش عارف إيه؟ ليه بيسألك؟ لأن كل بارامتر أنت هتقوله له، يعني أنت مثلا بتقول له عدد الأوض، هو بيروح في دماغه على طول يقول لك عدد الأوض ده حاجة مهمة جدا، فده يبقى الويت بتاعها عالي، هيديها ويت عالي. المساحة ده ويتها عالي قوي. اللوكيشن بقى مش مهم، لأن هو أنت بتسأل في منطقة واحدة أنت واقف فيها، فيديها إيه ويت قليل. وبعد كده يروح مطلع لك إجابة. هو ده اللي بيحصل في مخنا لما احنا بنيجي نفكر، إن احنا كل كلمة بقولها لك بتحط لها ويت، وعلى أساسها بتديني الإجابة. يعني انت مثلا لو في منطقه غاليه جدا، مثلا في العاصمه الاداريه مثلا، يعني ربنا يكرمك كده ان شاء الله، هتلاقي مثلا ان المساحه عامل مهم جدا، العدد، وبالتالي عدد الاوض مهم جدا. لكن اللوكيشن مش مهم، لان انت كده كده جوه العاصمه هتلاقي الاسعار كلها متشابهه او الفروقات مش كبيره قوي. لكن بقى كام بيدروم، كلاس ايه وكلاس بي، مش عارف ايه الكلام دوت. كل رقم علشان انا اطلع لك النتيجه، لازم احط لكل بارامتر ويت. فكل كونكشن ما بين النيورونز دي وبعضها، هي دي مش كونكشن عصبيه، هو ده الويت اللي انا عايز احسبه، او هو ده الاي والبي في المعادله اللي انا اديتها لك، اللي وريتها لك الاولانيه دي. فده الويت. آم، كل بارامتر ليه مجموعه ويتس تخليه يوصل للنيورون اللي بعده او لللايرز اللي بعدها. فانت عندك، نرجع تاني بقى للاركتكتشر ده. الاركتكتشر ده بيبقى عباره عن انبوت لاير اللي بندخل فيها الانبوت، وفي هيدن لاير هنا والقصه بقى على فكره كلها والحكايات كلها في الاي اي بتبقى في الهيدن لاير دي. هتعمل كام هيدن لاير؟ طب كل هيدن لاير بتعمل ايه؟ الحكايه كلها جوه الهيدن لاير دي، وفي الاخر بيبقى عندك الاوتبوت لاير دي اللي هيطلع لك فيها النتيجه.
بتاعه الحاجه الانبوت اللي انت دخلته. فانت هي زي المكنه كده، زي تدخل لها قماش تطلع لك هدوم من الناحيه التانيه، بس هي عدت على مراحل الانتاج ايه او تقطيع ايه من جوه. هي دي الهيدن لاير، وهي دي سر الخلطه اللي عند الناس كلها، وهو ده خلطه الاي اي كلها في الحته الهيدن لاير دي. طيب لو انت عايز تتعلم ديب ليرنينج كده احنا الكورس ده مش هيتكلم عن ديب ليرنينج، هنتكلم تاني على ال ال ام ابلكيشن. لكن لو انت اتعلمت ديب ليرنينج وهتتخصص في الديب ليرنينج، هيساعدك في حاجه كده هنتكلم فيها قدام. ولو انت عارفها برضو هتبقى برضو شبه الاي اي. طب لو انت مش عارفها مش مشكله، تقدر تكمل من غيرها. في ال ام ابلكيشنز تقدر تكمل من غيرها، لكن لو انت تعرفها هتاد فاليو ليك جدا، هيخلي الويت بتاعك عالي قوي يعني. اوكي. وانت بتتعلم كده ديب ليرنينج، اقول لك شويه مصطلحات كده عشان تسهل عليك بس الدنيا وانت عمال بتخبط في الديب ليرنينج يعني، ما تبقاش ايه ملطش يعني. فهتسمع زي ما قلنا عن حاجه اسمها الانبوت لاير، اللي هو الحاجه اللي انت هتترين الموديل عليها. وكل انبوت لاير بيبقى ليها حاجه اسمها الويت، وقلت لك يعني ايه ويت. والويت ده مش انت في الاول بتحطه اعتباطي كده راندملي، علشان هو الويت ده اصلا هو ده الهدف من النيورال نتورك نفسها، ان هي تحسب الويت على حسب الداتا اللي هي هتترين عليها. بعد ما تدخل الانبوت بتاعك وتحط انت في اول لفه كده او اول لوب او اول كلمه اسمها ايبوك هتسمعها. الليبوك ده اللي هو اللوب، عشان الناس اللي بتاع البرمجه اربطها لك يعني ببساطه كده يعني، عشان انا عارف الناس بتحب دايما تطلع اصطلاحات جديده بالاخر. الليبوك دي اللي هي اللوب. يلا دي عرفتها. ف فانت في النيورال نتورك مش بتترين مره واحده، انت بتترين اول مره وبعدين تروح تقيس حاجه وتترين تاني وتالت ورابع، كل مره تانية تالتة رابعه دي اسمها الايبوك. فانت في اول ايبوك اللي بتحط ويتس اي كلام مع الانبوت بتاعتك، وبتشوف طلعت لك واي هات ايه او اللي هي البريدكشن بتاعك ايه. طبعا هتطلع لك، انت حاطط اي بطيخ فهيطلع لك اي بطيخ. انت مثلا حطيت انا لقيت سعر الشقه طلع لك 5 جنيه، فالكلام ده هبول لي يعني. خلي بالك الديب ليرنينج بتبقى اغلبيتها يعني تبسيط مخل شويه سوبرفايزد ماشين ليرنينج. فانت بتروح تشوف ال5 جنيه دي تقارنها مع الانبوت اللي دخل لك اللي قصاده الفاريبل، سوري اللي قصاده النتيجه. يعني مثلا زي انت دخلت الانبوت الاولاني بالويت بتاعه اللي هو 1314 برسنت الرقم ده، والانبوت الرقم ده، ودخلت مجموعه الارقام دي وحطيت الويت بتاع كل واحد من دولت اي هبل يعني. حطيت 1/10 2/10 6 7 8 9 10، كل انبوت حطيت له ويت كده. ورحت بصيت على الكرايم ريت دي، لقيتها بدل ما تطلع لك 67.56 اللي هي الداتا اللي انت عارفها اصلا، ده لان انت مدخل له داتا انبوت انت عارفه، وبالتالي الاجابه انت عارفها. فلقيته بدل ما طلع لك الرقم ده راح مطلع لك 200,000 او طلع لك واحد. فده طبيعي، لان انت في المرحله الاولانيه دي في اللوب الاولانيه حطيت ويت اي كلام، فيطلع لك رقم اي كلام. هتروح انت تقارنه بالرقم الحقيقي، وده الرقم اللي طلع لك طرح الرقم الحقيقي بيطلع لك حاجه اسمها اللوس سكور، وبيتحسب عن طريق حاجه اسمها اللوس فانكشن. يبقى اللوس فانكشن دي بتعمل ايه؟ بتشوف النيورال نتورك بتاعتك لما انت اديتها هببت لها اي كلام في الويت، راحت مطلع رقم ايه، وطرحت الرقم اللي هو في الداتا الهيستوريكال عندها اللي هي بتترين عليها من الرقم البطيخ اللي طلع دوت، فطلعت فرق. الفرق ده بناخده في بروسيس كده تاني نرجعه اسمها باك بروباجيشن. يبقى لما تسمع كلمة باك بروباجيشن يعني معناها ان انت هتاخد الفرق ده ترجع بيه تاني، تخش بيه في لوب جديدة وتبصيه لفانكشن او حاجة اسمها الاوبتمايزر. الاوبتمايزر ده اللي هيروح يابديت الويتس، يعني يقول لي الويتس دي بدل ما انت كنت حاططها الويت الاولانيه بتاعت الانبوت الاولاني ده W1، بدل ما انت كنت حاططها 1/10 هيخليها 3/10. والويت W2 بتاعت دي بدل ما انت كنت حاططها 1/10 هيخليها 7/10، وهكذا. ويروح داخل في ايبوك تانية لوب تانية ويروح يشوف الكرايم ريت طلعت كام. هلاقي المره دي اتحسنت شويه طلعت 50، يبقى في فرق لسه اللي هو 17. ياخدها ده اللي هو اللوس فانكشن طلعتها، ياخدها تاني يدخلها على اوبتمايزر ابديت ويتس، ويقعد يخش في ايبوكس كده لحد ما تلاقي طلع الرقم الواي الواي هات او الواي اللي انت عايز تعملها بريدكشن بتساوي فعلا التارجت في خلال عمليه التريننج. ويبقى اهلا وسهلا بيك، الموديل بقى جاهز فعلا ان هو
ياخد قيم جديده لان هو بدا يوصل لويتس صحيحه. بيبقى في حاجه تانية مع الويتس اسمها البايس يعني، بس دي يعني تاثيرها كده على جنب كده شويه، بس خليك مركز في الويتس دلوقتي. طيب وانت بتذاكر بقى في البايثون، ايه اللايبرز اللي انت تذاكرها؟ هتلاقي في اشهر اتنين طبعا، تنسر فلو والباي تورش، وفي بيبقى حاجه فوقيهم شويه كده بتسهل الدنيا شويه اسمها الكيرا. فلو انت هتخش ديب ليرنينج هتلاقي برضو ناس شرحة ديب ليرنينج كتير جدا. ديب ليرنينج حاجة مش وحشة، هو هو أصعب حاجة في الاي اي على فكرة. لكن لو انت عرفته هيساعدك كتير جدا في اللي هيجي اللي احنا هنشرحه قدام. اوكي. طيب دي لو انت فهمته هيبدأ يدخلنا في التخصص التاني. احنا التخصص الاولاني ده كنا بنتكلم عن الاستراكشر داتا، وقلنا الاستراكشر داتا مش محتاجه ديب ليرنينج يعني، عشان برضو ايه ما يبقاش عندك ماتوره عربيه، يعني ما يبقاش معاك يعني ماتوره عربيه فيت وتروح تحطه في بادي بتاع عربيه نقل كبيره يعني. فلو انت معاك استراكشر داتا هتبقى فير انف ان انت تعمل لها بريدكشن موديل باستخدام الماشين ليرنينج الجوريزم العاديه اللي موجوده في البايثون باللايبرز بتاعه السايكت ليرن وغير ذلك يعني. ما تروحش تعملها ديب ليرنينج الا اذا هتخش في حاجات كومبلكس تايم سيريز، زي مثلا الحاجات بتاعت التوقعات بتاعت الستوك بقى، طب تنبؤات جويه، الكلام اللي هي معقده جدا، البارامترز فيها بتبقى عنيفه جدا وكتيره جدا ومعقده يعني. آه طيب لكن لو انت بقى معاك نوع اخر من الداتا اللي هي الانستراكشر داتا، زي ايه بقى؟ زي الايمجز، زي الفيديوز، زي الاوديو. دي unstructured data، ما ينفعش تسيبها في تيبل، ما ينفعش تكتبها في لوج فايل، ما ينفعش تكتبها في CSV فايل. ويبقى هي مش تيبلر داتا، يعني الصورة دي ما بتبقاش مجموعة كولومز ليها أسماء وفيها داتا من تحت، أو هي مش كوما سيبريتد، أو الفيديو هكذا والأوديو هكذا. فإزاي هنا ناخد الداتا دي ونديها برضو الموديل، والموديل ده يبدأ يفهم، ودي الحمد لله على السلامة كده الكمبيوتر هيبدأ، الحمد لله أخيرا الكمبيوتر يبدأ يفهم حاجة اسمها الكمبيوتر فيجن، وهيبدأ يشوف زينا وهيبدأ يسمع زينا وهيبدأ يتكلم زينا. فهيبقى عنده يفهم اللي هي الايمجز او الفيديوز فايلز، وهيفهم الاوديو فايلز والفيديو فايلز. اوكي. هتبدا تتخصص بقى ده التخصص انا هنتكلم فيه تاني، ان انت تبقى كمبيوتر فيجن اي اي انجينير او سبيتش اي اي انجينير. السبيتش ده اللي هو الاس سي تي او التي تي اس، اللي هو سبيتش تو تكست، يعني ازاي تدخل اوديو والاي اي يطلع منه كلام، زي الترانسكريبت اللي بيبقى موجود في اليوتيوب مثلا او في الزوم او في التيمز، ان انت تخلي الاي اي يسمع الكلام ده. وطبعا الموضوع مش بسيط، لان الكلام بقى تلاقي فيه لغات، واللغات كمان بقى انزل تحتها لهجات، وهتبقى حياتك جميله يعني. والعكس برضو اللي هو التي تي اس اللي هو تكست سبيتش، ان انت تخلي الكمبيوتر يتكلم لما يبقى عنده تكست، ازاي يتكلمه، ازاي تدربه ان التكست ده يقوله باصوات ولغات مختلفه ولهجات مختلفه والحاجات دي. طيب الكلام ده هيتعمل بيه، هل هيتعمل بنفس الاستراكشر مودلز؟ لا، هيتعمل بالديب ليرنينج اللي انا شرحته لك هنا. وهنا قدامك حاجتين بقى، يا اما تتعلم ديب ليرنينج وتروح تعمل اركتشر وتكريت يور اون موديل. يعني تعمل اركتشر يعني ايه؟ يعني تقعد بقى انت تلعب في الهيدن لاير اللي جوه دي، هو ده الاركتشر. كل ما تلعب في الهيدن لاير دي وتعقدها وتخليها كتير، ودي ده يبصل ده وفي حاجه اسمها كمان اكتيفيشن فانكشن، انا نسيت اقولها لك هنا. الاكتيفيشن فانكشن اللي هي بتخلي الخليه دي مش الخليه بقى، البارامتر ده ينور، فمعناه ان هو هيبص قيم للي بعده بحاجات معينه. والاكتيفيشن فانكشن دي مش عارف في منها انواع وسيجمويد وحاجات ديت. فلو انت تخصصت في العلم ده جدا، تقدر منه تطلع موديل تديله ايمجز، يقول لك الايمج دي صورة كلب، دي صورة قطة، ويحدد لك مكانها كمان. يعني لو انت اديت صورة فيها كلاب وقطط واقفين جنب بعض، يروح مثلا هو كده عامل لك مربع كده على القطة، ويقول لك انا والله عارف ان دي قطة بنسبة 95%، ويجي يعلم لك صورة على بوز الكلب كده يقول لك ده كلب بنسبة 95% برضه. لو انت عايز تعمل المودلز دي، يبقى انت هتكريت يور موديل، تعمل اركتشر وتعمل يور موديل وتدي له الانبوت بتاعك ويشتغل ويطلع الاوتبوت. لكن هيبدا من هنا يظهر
حاجه تانية زي ما قلنا في كريتور موديل، ويظهر حاجه اسمها فاين تيون. فاين تيون يعني ايه؟ يعني في شركات اوريدي، لان زي ما قلت الموضوع ده مش سهل، بيبقى محتاج ليفل شركات تشتغل عليه ان هي تكريت موديل اركتشر، وهي بتكريت الموديل اركتشر ده وبتخليه جينيريك وهي بتترينه، وبعد كده بتقول لك الموديل ده متاح ليك، وانا اديتك فيه جواه خاصيه كده في الموديل دي اسمها الفاين تيون. تقدر انت تعمل له فاين تيون. فاين تيون يعني ايه؟ يعني انت تقدر تدي له بقى شويه داتا انت بتاعتك انت، انا دربته على حاجات جينيريك، فثبت البارامترز بتاعته اللي هي بتاثر مثلا على الصور او على الايمج او على الفيديو يعني. انت بقى دربه على الصور والايمجز بتاعتك انت، يعني اعمل له فاين تيون علشان تبدا بس تغير قيم البرامج الويتس الجديده، يتغير يتاثر بالويتس بتاعت الداتا بتاعتك انت، وتقدر تستخدمه على طول من غير ما تقعد انت تعمل ديب ليرنينج وتكريت موديل واركتشر بتاعك انت. ليه؟ لان من زي ما قلت لك من ساعه ظهور الديب ليرنينج وهو بدا يظهر مجموعه اركتشرز بقى، كل شركات كده تقعد تجيب تقعد تلعب في الموضوع كده وترسم وتخطط شويه حاجات كده، فتطلع اركتشر بيحل مشكله معينه، زي مثلا اشهر اركتشر في الكمبيوتر فيجن اللي هو الكمبيوتر نيورال نتورك او السي ان ان. ده اللي هو متخصص في اركتشر بيعالج الفيديوز والايمجز، بيشتغل بشويه لايرز كده. اللايرز دي من الاخر كده تديها انبوت، الانبوت ده يطلع لك يقول لك يعمل ايمج كلاسيفيكيشن، يقول لك ده هورس ولا زيبرا ولا دوج، ويعمل لك كمان اوبجكت ديتكشن علشان يوديك لحته الكمبيوتر فيجن. طب استخداماتها ايه؟ استخداماتها زي ما انت شايف كده، السيلف درايفنج طبعا اللي قلب الدنيا كلها في موضوع العربيات الكهرباء. العربيات الكهرباء بتبقى شغاله ازاي؟ تبقى طبعا فيها كاميرات آه، كويسه جدا يعني، هايدي كاميرات نظيفه يعني، بتلقط كل اللي حواليها، وبالتالي هي بتدخل الستريم بتاع الكاميرا دوت لكمبيوتر فيجن موديل، علشان العربيه وهي ماشيه تبقى فاهمه ده بني ادم، ما نخبطوش، نخبط في العربيه اللي جنبنا، او في الاول ندوس فرامل يعني معضله بقى الترول اللي انت بتسمع عنها يعني، نخبط بني ادم ولا نخبط انسان. فلا الحمد لله هنخليها تفرمل قبل ما تخبط اي حد من الاثنين يعني. او مثلا في التطبيقات الصناعيه بتاعت الدرونز، ان انت بقى عندك كاميرا عليها درون تطلع بقى فوق تصور مثلا منطقه فيها مثلا معادن دي في منطقه صخريه، لو الناس كانت بتخش فيها يحصل اصابات وناس تقع من على جبال او ناس تقع جوه منجم وبتاع، وكان في حوادث بتحصل، فانت لا بتدخل درون، الدرون دي بتصور هي وتقول لك والله لا الحاجات اللي انت بتدور عليها موجوده هنا، فابعت الناس، ولا مش موجوده فالحمد لله ما خسرناش ناس، وتطبيقات كتير جدا تحت الكمبيوتر فيجن. طيب ايه اللي انت ممكن تشتغله هنا؟ زي ما قلت لك قدامك حاجتين، لو انت هتتخصص في الديب ليرنينج اللي احنا شرحناه وهتخش تشتغل مثلا جوه شركه من الشركات اللي هي الكبيره بقى، اللي هي مثلا تشتغل بقى في شركات اللي هي بتصنع العربيات الكهرباء، فولفو بقى، تطور معاهم الكمبيوتر فيجن بتاعهم، هتشتغل في الشركات اللي هي بتاعت الدرونز، لا قدر الله تشتغل في حاجات اللي هي ليها علاقه بالميديكال، مش هقدر هتساعد يعني الناس ان هي تستكشف الحاجات اللي هي الصور بقى اللي بتيجي من اكس راي، وتستكشف الاورام بدري والكلام ده. فهنا انت تتخصص في الديب ليرنينج عشان هتشتغل مع الناس دي، ان هم بيبقوا عايزين موديل، ما ينفعش يروحوا هم يجيبوا موديل ويعملوا فاين تيون، لان الموضوع بيبقى دقيق جدا، فبيحتاجوا يكريت يور اون موديل على يوز كيس معينه، او ان انت ليفل انتربرايز شويه، مش فانكشن سبيسيفيك قوي يعني، الحاجات اللي هي المعمليه دي شويه، ان انت تاخد بقى موديلز وتعمل يوز كيسز لحاجات تقدر تحطها تحت اللي هي هتتحل عن طريق الفاين تيون للموديل دي. ان انت مثلا في موديلز مشهور، اشهر موديل طبعا في الكمبيوتر فيجن اللي هو اليولو في 5 في 8 دوت، ده موديل هو اوبن سورس موديل، انت بتعمل له داونلود، ولازم طبعا يبقى عندك جي بي يو، لان زي ما قلنا هنتكلم من اول ديب ليرنينج يبقى جي بي يو على طول، بس هنا مش محتاج جي بي يو عنيفه قوي يعني، ممكن اللابتوب اللي هي المتاحات اللي فيها الجي بي يو، هتلاقي في لابتوبات كده فيها انواع جي بي يو معينه، ممكن تبقى تعرف تفهم برضو من فيديوهات كتير انواع الجي بي يو، وتنزل انت يلو دوت، وتشوف ازاي يلو بيتعمل له فاين تيون، وتبدا انت تكريت ابلكيشن كمبيوتر فيجن ابلكيشن. نفس الكلام برضو لو انت هتكريت سبيتش ابلكيشن اللي هي التي تي اس والاس تي، في عندك برضو من اوبن اي اي في اوبن سورس موديل اللي هو ويسبر اللي هو خاص بالسبيتش، تقدر برضو تنزله وتترينه على الداتا بتاعتك وتعمل منه ابلكيشن ليه علاقة بالحاجات اللي هي بتاعت الصوتيات دي. آه، طيب
ايه الهيكب اللي في الشغلانه دي، او ايه الهيكب في السوليوشنز ده عامه لما بيجي لك مشروع وتبقى عايز تشتغل عليه؟ الهيكب بتاعه بيبقى الداتا والانوتيشن. يعني ايه الكلام دوت؟ بص، انت عشان تترين او تعمل فاين تيون لكمبيوتر فيجن موديل او اس تي موديل او تي دي اس موديل، لازم هو بيكون من نوع من انواع السوبرفايزد. وزي ما قلت لك السوبرفايزد ماشين ليرنينج ان انت لازم تديله الداتا وتديله الاجابه بتاعتها. وانت ماشي باباك وراك القطه، سوري، انت شفت القطه فباباك قال لك دي قطه فاداك الاجابه. انت ماشيين شويه تاني لقيت كلب فقال لك ده كلب اداك الاجابه. فهي مشكله القصه دي ان انت بتبقى عايز داتا بحاجه اسمها annotation، وللاسف بتبقى عايز داتا كتيره جدا. يعني زي مثلا لو انت عايز بريست كانسر مثلا هتعمل داتا موديل عشان يشوف لا قدر الله اللي هو سرطان الثدي. فانت محتاج فوق الالاف، وحبذا لو وصلت لرقم الملايين من الاكس رايز القديمه. ومش بس كده يعني لو على الاكس رايز ممكن تخش تجيبها كده وخلاص، باتش كده وخلاص. للاسف انت محتاج تعمل انوتيشن يعني إيه؟ يعني لو انت تجيب الاكس راي وتجيب حد متخصص تقول له حط لي باوند بوكس كده، رسم لي بوكس كده على الحته اللي هي النقطه البيضاء في الاكس راي بتقول ان ده كانسر. فتخيل بقى يقعد يعمل الكلام ده على الاف الصور، يعمل بوكس ويكتب لك يقول لك الليبل ده ايه. لان انت مثلا بتعمل اوبجكت ديتكشن. فهنا مثلا في حاجات الميديكال مثلا يقول لك ده ورم حميد، ده ورم خميس، بحيث لما انت تدي الصوره يقول لك في ورم حميد، ده ورم خميس، الكلام ده. فالموضوع متعب جدا. وعايز اقول لك ان عشان هو متعب في شركات بتقوم على القصه دي. يعني في شركات بتفتح انوتيتورز. يعني انت مثلا بتبقى عايز تعمل كمبيوتر فيجن موديل، يبقى في شركه قاعدين يشتغلوا انوتيتورز للايمجز، علشان يعملوا انوتيشن على الايمجز ويعملوا ده قصه الداتا ليبلنج دي. وكمان للصوت. يعني لو انت عايز تعمل تي تي اس يعني اديك جمله ويعني ادي الكمبيوتر اوديو فايل وادي له الجمله بتاعته، سواء بقى هتشتغل تي اس او اس تي. لكن التي سي اس اسهل شويه، يعني مش محتاجه حد متخصص. يعني ممكن تقعد تعملها انت واصحابك وانتوا قاعدين كده على القهوه يعني. آه، فموضوع الانوتيشن ده بيزنس كبير، لان هي سيرفيس كبيره ومحتاجه ناس كتير جدا. وزي ما هنشوف كمان يمكن لما نيجي نخش نتكلم عن ال ال مودلز او الجنريتيف اي اي، هتلاقي هو لما نتكلم عن الترين القصه دي في شركات بتبقى مع اوبن اي. يعني في شركات كتير مشهوره مع اوبن اي في كينيا مثلا، بتعمل عمليه الانوتيشن ده لل ال مودلز يعني، او الانستراكشن دي. طيب، المهم ده كده كان تاني تخصص. اي هوب ان انت لحد دلوقتي بدات تمسك ايديك على اتنين تخصص. قلنا لو هتشتغل على ستراكشر داتا وهتشتغل في الجزء بتاع الداتا ساينس، فانت مش محتاج تعرف ديب ليرنينج، وعليها طلب كتير، ما تقلقش، مش حاجه وحشه. لو انت تشتغل حابب تخش تدرس الديب ليرنينج وتفهمه كويس جدا، وهتبدا قدامك حاجتين بقى. لو انت راجل بقيت تقيل قوي ودرست العلم ده اكاديمي شويه، وعايز تعمل اركتكتشر بيحل مشاكل معينه عشان تطلع موديل بيتعامل وبيحل مشاكل معينة، أهلا وسهلا بيك. هتشتغل في شركات اللي هي فانكشن سبيسيفيك شوية، أو في البيج جانز يعني. أو لو أنت حابب تشتغل انتربرايز ليفل في شركات اللي هي سوفت وير هاوس، إن أنت عشان بيجي لهم مشاريع كمبيوتر فيجن سوليوشن أو أوديو سوليوشن، فتقدر تبقى فاهم إن أنت في حاجة اسمها عندك موديل تقدر تداونلود وتعمل عليه فاين تيون عشان يحقق لك السوليوشن بتاعك ده. بس قلنا هتقع في المشكله بتاعه الانوتيشن، الا لو انت هتجيب شركه انوتيشن تعمل لك الكلام ده. تمام كده. فدول كده الوظيفتين. الوظيفه الاولانيه بيبقى عليها طلب، الوظيفه الثانيه برضه عليها طلب. نخش على الثالثه، واهلا بك في الكورس اللي احنا هنتكلم فيه بقيه الحلقات الجايه. لكن مش هنتكلم في الجزء الاولاني هصدمك شويه في ال LLM application engineering. طيب، ودي الوظيفه الثالثه، ودي الحاجه اللي هي اللي ظهرت مع التطور اللي حصل في علم كده اسمه natural language processing. natural language processing، وده تالت نوع من الداتا. يعني لو تفتكر اتكلمنا على الستراكشر داتا، وجينا قلنا الانستراكشر داتا اتكلمنا فيها في الاول على الايمجز والفيديوز والاوديوز. لكن في نوع في الانستراكشر داتا اللي هو الكلام اللي احنا بنتكلم بيه سيادتك ده، اللي انا عمال برغي فيه معاك من الصبح، اللي هو
الكلام المرسل بقى بتاع البني ادمين بتاع البشر ده، اللي هو بيبقى عباره عن كلام ورا بعضه كده وجمل ورا بعضها وباراجرافز والكلام بتاعنا. الموضوع ده كان بيدرس في شكل اكاديمي يعني تحت الناتشورال لانجويج بروسيسنج، بالتطور اللي حصل فيه جدا في الفتره الاخرانيه، مع التطور اللي حصل الرهيب في الديب ليرنينج والاركتشرز الكتيره اللي الناس قعدوا يحاولوا فيها عشان يحلوا مشاكل كتير جدا، ومع اهم نقطه بقى التطور الرهيب اللي هتقوم على الحرب العالميه الثالثه، تطور الجي بي يوز، فكره الجي بي يو وازاي الجي بي يوز دي بقت حجمها بيكبر جدا، لان زي ما هنشوف الموديل اللي هي بتشتغل على الناتشورال لانجويج بتحتاج جي بي يو عنيف جدا، يعني لان الاوديو ولا الفيديو مهما كان هو هيكون ايه، يعني هيكون صورة ليها حدود، يعني ليها باوندرز بتحولها لبيكسل، وكل بيكسل ده بيتحول لرقم زي ما قلنا التاني. المودلز ما بتتعاملش غير مع ارقام، فحتى الصورة بتتحول لرقم ازاي بقى عن حاجة اسمها الكيرنل، وقصة كده في الديب ليرنينج. بياخدها بيبكسلها كده، وعلى حسب بقى هي ابيض واسود بتبقى 2 دايمنشن، ولو الوان يبقى 3 دايمنشن وكلام من ده. المهم بيحولها لماتريكس كده في الاخر بقى 2 دايمنشن او 3 دايمنشن. المهم فالحجم الداتا العنيف ده في الناتشورال لانجويج بقى، نتخيل كل لغة فيها كام كلمة، وكل كلمة فيها كام معنى، وكل معنى في اللهجة ديت بيدي ايه. فالاحتمالات عنيفة جدا ومهولة جدا، فعشان تبروسس كل الكلام دوت اللي هيتحول لارقام، تبروسس الارقام دي كلها لوكشة واحدة كده، محتاج جي بي يوز رهيبة جدا، والتطور اللي حصل عليها تحت خط طبعا الاحتكار عنيف جدا. فهو ده اللي هيبدأ يظهر معانا موضوع ال LLM. والتطور الأهم برضو والأهم تطور موضوع البيج داتا، لأن من غير البيج داتا ما كناش هنلاقي أصلا حاجة نترين عليها. احنا قلنا أهم حاجة في الموديل علشان يطلع بريدكشن، عشان يطلع لك اوتبوت، هو محتاج يترين على داتا. طب عشان يترين على داتا، بالذات الكلام بتاعنا دوت كان محتاج داتا كتير جدا، وعشان تحتاج داتا كتير جدا محتاج بلاتفورم تسيب عليها الداتا دي عنيفة جدا. ففكرة بقى التطور اللي حصل في البيج داتا في الفترة الأخرانية، لو أنت متخصص يعني في موضوع البيج داتا من ناحية الهاردوير ومن ناحية البروسيسنج بتاعها، العوامل دي كلها هي اللي خلت فكرة ال LLM يظهر. طيب ال LLM ده هو ايه اصلا؟ هو موديل بالديب ليرنينج، معمول بالديب ليرنينج بارتكتشر معين. زي ما قلنا في السلايد الاولاني، لما عملنا ارتكتشر اسمه CNN قدرنا نعالج الانبوت، يكون عندنا ايمج نقدر نطلع عليه بريدكشن. جوجل في سنة 2017، وانا سايب لك هنا اللينك، كانت عملت الورقة البحثية بتاعتها، يعني اللي هي attention is all you need، بان هي قدرت توصل لارتكتشر اسمه ترانسفورمر موديل ارتكتشر، اللي هو الشكل ده، وقدرت تعمل حاجه اسمها اللارج لانجوج موديل، او هو ده اختصار LLM لارج لانجوج موديل. وده هو ماشين ليرنينج موديل زي ما قلنا، من نوع الديب ليرنينج، يعني حصل له تريننج بالديب ليرنينج على كميه داتا مهوله جدا. وهنا بنتكلم على البيتا بايتس اوف داتا، انت متخيل حجم الداتا؟ بيتا بايتس اوف داتا. عشان كده الموضوع معقد جدا، مش معقد من ناحيه ان هو كمان عمله، معقد حتى من طريقه البروسيس، من متطلباته نفسها. بيحتاج داتا كبيره جدا، رو داتا يعني داتا كتب بقى، مكاتب، ويكيبيديا، اي حاجه اتكبت على النت من اول ما النت اشتغل مثلا من التسعينات لحد دلوقتي. كل الداتا دي عايزين نترين عليها الديب ليرنينج موديل. فمتخيل حجم البارامترز اللي هيبقى موجود في النيورال نتورك دي عامل ازاي؟ يعني فاكر النيورال نتورك قلنا فيها انبوت لاير، ففي اللارج لانجوج موديل او ليل موديل. عشان كده بقى هتسمع على يقول لك اوبن اي اي عملت موديل 117 بليون بارامتر. راحت الصين اتصل بابن خالته اللي قاعد جوه اوبن اي اي يعني انا فاكر بلاحظ دايما كل فيديوهات اوبن اي اي تلاقي من جوه حد صيني قاعد يعني. فما اعرفش، هو مش عارف امريكا ايه حكايتها، مش فاهمه ليه الموضوع يعني. واضح ان كل اللي جوه شغالين او بي اي صينيين. فيروح ابن خالته في الصين متصل بيه يقول له ايه اللي وصلته لايه، فهتلاقي مثلا ديب سيك راحت ردت على اوبن اي اي، انت عملت 117 مليار بارامتر. طب والله لا، احنا عملنا لكم واحد
300 مليون، ويقعدوا بقى يخشوا في ايه، في المزاد بتاع ايه، مين يعلي على التاني بالبارامترز. ليه البارامترز بتزيد؟ علشان معناها ان الموديل ده قدر يترين على كميه داتا اكتر، ولو قدر يترين على كميه داتا اكتر يبقى الموديل ده بيقدر يطلع اوتبوت بشكل احسن. اوكي. آه يبقى قلنا ده تعريف اللارج لانجوج موديل اللي احنا هنبدا نستخدمه، وهو انجن اللي احنا هنستخدمه بعد كده. تمام كده. طيب، اول وظيفه في اللارج لانجوج موديل دي ان انت تكريت يور اون موديل. طيب انت ينفع وانت قاعد في البيت كده تكريت ال ام موديل؟ الكلام ده يعني لو كان فيه الخير ما كانش رمى الطير يعني. ال ام موديل ده عمليه معقده جدا، مش معقده كمان في صناعتها، معقده في زي ما قلت في متطلباتها، وبتحتاج ليفل انتربرايز وشركات كبيره جدا، وبتحتاج يكون انت عندك كومبيتيشن باور عالي جدا. فلو انت عايز تعمل ال ام، ربنا يعينك بقى، لازم يكون معاك راس مال ما فوق الكام مليون دولار، وتبدا تعمل ال ام ان شاء الله. لان زي ما هنشوف كده ال ام ده بيحتاج اي اي ريسيرشر ضخم جدا، لان هم هيعملوا الاركتشر بتاعهم او هياخدوا من حاجه ويبداوا يطوروا عليها الترانسفورمر ده. فانت لو انت هتشتغل ال ام كريت يور اون موديل، مش هتشتغل شركه، هتشتغل ال ام ريسيرشر. يبقى انت الراجل اللي هو ب 250 مليون دولار ده، ده راجل محترف جدا، ديب ليرنينج محترف جدا، كل الحاجات اللي احنا قعدنا نشرحها من الاول دي. وهيبدا هو يخش يجيب هو الناس حواليه، يقول لهم والله احنا هنعمل موديل بالشكل الفلاني، وعايزين بقى يلا بقى نجمع الداتا، حضروا لنا جي بي يوز كله يسخن، هاتوا لنا الناس الانوتيتورز اللي هيعملوا لنا حاجه اسمها الانستراكشن في الموديل. فلو انت هتتخصص ديب ليرنينج وهتتعمق فيه جدا بشكل اكاديمي وبشكل تطبيقي وعملي، تقدر توصل تشتغل ال ام ريسيرشر، ويبقى انت بالتارجت مش مكانك مش هنا معانا، مكانك فوق شويه، هيبقى مع ميتا بقى، مع اوبن اي اي، مع الشركات الكبيره يعني. وده بقى مش موضوع الكورسز يعني، كان انا نفسي مش شغال ال ام ريسيرشر يعني. طيب الجزء الثاني اللي هو ال ام ابلكيشن انجينير، وهو ده بقى اللي هنكمل فيه بقيه الكورس بتاعنا الحمد لله. هي دي الوظيفه اللي احنا قلنا هنرضى بربع ال 250 مليون دولار، فهتكمل معانا بقى من اول هنا. طيب يبقى احنا هنعمل ايه في بقيه الكورس بقى؟ احنا هنروح نشوف ال ام، هنروح نشوف انجن جاهز، سواء الانجن دوت متاح على الانترنت، بتسخن الكريدت كارد بتاعك كده ان احنا هنشتري وهندفع ليه فلوس يعني عشان نستخدمه، او ان انت تجيب حاجه بقى اوبن سورس من ابو بلوش يعني وتشتغل عليه. حلو. هنشوف الكلام ده تفصيله دلوقتي. طيب يبقى بس قبل ما نخش في الموضوع بتاع ال ام موديل، قلنا ال ام هو بياخد input text ويطلع لي text. that's it. والله العظيم لا بيفكر، ولا عنده ضمير، ولا عنده احساس، ولا عنده اي هباب. اللي بيخليه يبدع كده شويه هو سيادتك الابلكيشن اللي انت هتعمله دوت. ال ام هو مجرد بلاك بوكس بتدخل له تكست، بيطلع تكست. that's it. ما تفكرش فيه، ما عندوش وعي، والله العظيم ما عنده وعي، ولا هو مخ، ولا هو اي حاجه. هي الفكره بس ان انت ازاي تكريت له ميموري، علشان ما يبقاش عامل زي ايه، زي فيلم اللي هو بتاع عارف انت فاصل ونعود، اللي هو يسأل السؤال اللي هو انا انت اسمك ايه، فالعلم يرد عليك يقول لك انا اسمي محمد، فتقول له طب ازيك يا محمد، فيقول لك مين محمد ده، انا مش فاهم حاجه، ويرد عليك في حاجه تانية. الكومبوننت بقى اللي انت هتبنيها حوالين ال ام ده، احنا قلنا تاني مش هنبني ال ام في الكورس، احنا نبني الباك اند ابلكيشن، لان كمان الفرونت اند ابلكيشن ممكن نعمله حاجه بستريمليت بسيطه، لكن هيبقى في ناس متخصصه للفرونت اند. ان انت هتعمل شويه كومبوننت حوالين ال ام علشان تخلي اليوزر يتعامل معاه ويحل له سوليوشن معين كده. حلو كده. طيب يلا بينا بقى نبتدي في تفاصيل الكورس ده شويه. بس قبل برضو ما نخش في تفاصيل الكورس ده، خلينا نفهم شويه مصطلحات كده. اول مصطلح يمكن قلناه من فتره، اللي هو الانفرنس. انفرنس يعني ايه؟ الانفرنس دي هي البروسيس اللي من اول ما بتبعت لل ام انبوت تكست لحد ما يرد عليك بانبوت باوتبوت تكست.
خلاص، يبقى لما اقول لك الانفرنس معناها ان انا هبعت انبوت تكست يرد عليا. لا، قعدت قد ايه لحد ما جالي الاوتبوت تكست. حلو كده. طيب الانبوت تكست ده هنسميه برومبت. برومبت يعني انا بديله السؤال. لو انت بتخش مع شات جي بي تي تقول له انا النهارده كنت متضايق، النهارده كنت متضايق، ده البرومبت بتاعك. اوكي. الكومبليشن ان ال ام يرد عليك باوتبوت تكست جنريتد منه. اوكي. ويبقى الانفرنس زي ما قلنا هي البروسيس ان انا اللي هي اللي عملت جنريتنج للكومبليشن من البرومبت اللي انت اديته لل ام. يبقى احنا قلنا ال ام بتاع ده اللي جوه ده هو ده الانجن اللي احنا هنستخدمه بان احنا نديله برومبت ونستنى منه اوتبوت او يديني كومبليشن. حلو. طيب ال- المصطلح اللي انت هتقعد تسمعه برضه في ال ام، في عالم ال ام ده او في عالم الجنريتيف اي اي، حاجه اسمها التوكنايزيشن. التوكنايزيشن دي عشان ابسطها لك كده، بس هي مخله شويه يعني. هي الكلمه بس. هل هي الكلمه بس؟ لا، الكلمه وساعات والسبيس اللي جنبها. ممكن الكلمه والسبيس يبقوا اسمهم وان توكن. ممكن يبقى النقطه، الفاصله، اي حاجه مخك بيحاسب عليها بطاقه. يعني انت مخك دلوقتي عشان يقول الكلمتين اللي انا قلتهم دولت، قال كلمتين ووقف شويه وفكر وحط نقطه وعمل علامه استفهام ومش عارف ايه والكلام ده. دي الوحده اللي هي ال ام بيقيس بيها البريدكشن بتاعه. هو بياخد انبوت توكنز، عدد من التوكنز، وبيجنريت عدد اوتبوت من التوكنز جنب بعض فيطلع لك جمله. حلو كده. ده كلمه معنى التوكنايزيشن. عشان كده هتلاقي في مصطلح تاني اسمه الكونتكست ويندو. الكونتكست ويندو ده يعني معناها لما انت تيجي في شات جي بي تي وتقعد تكتب له، هل ممكن تقعد تكتب له من هنا لحد بكره الصبح، ولا هل ليها ليميتيشن؟ يعني التكست ده ليه ليميتيشن؟ ليه ليميتيشن. بيبقى اسمها حاجه اسمها التكست ويندو. يقول لك مثلا التكست ويندو انبوت بتاع اوبن اي اي مثلا، جي بي تي او 4 ده، او 4 يعني، اكس اوف توكنز. ولما بيجنريت يحاسبك بقى على عدد التوكنز اللي انت اديتها له انبوت، وعدد التوكنز اللي هو هطلع لك اوتبوت. ويقول لك ادفع سيادتك، انا مثلا عندي المليون توكن مثلا ب 10 سنت مثلا يعني. سنت بالدولار طبعا، ما فيش حاجه بالمصري. فالفيزا بتاعتك تبقى كنزه بالدولار يعني. ف... فهنا الحساب اللي احنا هندفعه للناس اللي عملوا لنا الموديل دوت هيبقى بالتوكن، الا لو هو اوبن سورس طبعا. حلو. طيب قلنا الترانسفورمر اركتشر ايه؟ الترانسفورمر اركتشر دوت ده الاركتشر اللي الناس قعدوا في الديب ليرنينج يلعبوا كده. فاول ما لعبوا طلعوا لنا سي ان ان بيحل الموضوع الايمج. قعدوا يلعبوا تاني يطلعوا لنا اركتشر تاني اسمه ترانسفورمر كده. ده اللي بيخلينا نعمل اللي هو الناتشرال لانجوج بروسيسنج. يبدا الموديل ياخد انبوت تكست. طبعا هو زي ما قلنا مفيش موديل بياخد تكست، هو في مرحله قبلها كده اسمها الفيكتورايزيشن، اللي هو اللي هو بيحول التكست ده لنمبرز. بس فكرة ان هو يبروسس التكست وما يخرجش من السياق، هي دي الفكرة بتاعة الترانسفورمر اركتشر. تمام. تمام كده. طيب ازاي ال بيبريدكت النكست توكن؟ ده بيبريدكته عن طريق ان هو يعني انت دخلت له مثلا احمد يشرب، فهو بقى هيجي بعدها بيطلع النكست توكن ديت ان هو بيعمل مجموعه كلمات كده، والكلمات يعمل لها زي ديستريبيوشن كده او نورمال ديستريبيوشن، اللي هو يديها نسب احصائيه مثلا. هو طبعا بيبقى معاه الفوكابلري، كلمات الفوكابلري كلها. يعني احمد يشرب، فعرف طبعا انت بتتكلم عربي، فمعاه الفوكابلري بتاع العربي كله. حلو كده. معاه كل الكلمات الموجوده في اللغه العربيه. فهو مثلا يشرب، مثلا يشرب عربية، لا دي 1/10، ما تنفعش. يشرب كهرباء، ما ينفعش. يشرب اللابتوب، ما ينفعش. يشرب المية، ينفع. طب يشرب اللبن، ينفع. طب بص، يشرب المية واللبن دي تنفع، فخلينا ايه نشوفها ونشوف الكلمة اللي بعدها. او هيبقى في حاجة اسمها رانكينج كده. والمهم بيقعد يطلع اول توكينج، اول توكن والتوكن اللي بعدها، وياخد الاثنين توكن تاني يدخلها انبوت ويفضل يخش في اللوب دوت لحد ما يخلص، يحس ان الجمله اتكونت، وان يوقف عمليه التوكنايزيشن او البريدكشن بتاع التوكن ده.
اوكي. طيب هو هنشرحه هنا اكتر، يعني لو انت بقى طبعا عايز تتعمق في شرحه، او انا يمكن حطيت لك اللينك ده هنا. آه، هنا لو خدت اللينك ده هتلاقي ان هي كانت في جون 2017 قبل ظهور جي بي تي والكلام ده. وهتلاقي هي الفكره بتاعت الترانسفورمر ده ان هي قايمه على حاجه اسمها الاتنشن، حتى هو بعنوان الموضوع attention is all you need. وهتلاقي كمان البيبر نفسها هنا. لو انت بقى عايز يعني تخش تتعمق في الموضوع، تعمق، وهتلاقي مثلا كمان زي ما قلت لك هي الموضوع كله شويه معادلات رياضيه، والاكتيفيشن فانكشن هي اللي قلنا سوفت ماكس وريلو ما اعرفش ايه والكلام دوت. آه، وهتلاقي بقى هو ازاي هنا شرح هو حسابات الويتس بتاعتها، وازاي بيوصل في الاخر ان هو يبريدكت، يخش له انبوت توكنز ويبريدكت النكست توكن، وهكذا هكذا. حلو. طيب لو رجعنا هنا هتلاقي ان هي الموضوع كله قام على حاجه اسمها فكره اسمها الاتنشن ان هو دايما في اللغه هتلاقي ان انت لازم تركز على بعض الكلمات عشان تفهم سياق الجمله نفسها. وهي دي كانت حل او لغز حل موضوع الناتشرال لانجوج بروسيسنج، لان انت مش مجرد انت عايز تفهم الكلام او تعرف الكلام ده وتحوله لارقام، انت عايز كمان تعمل علاقات ما بين الكلام ده، زي ما انت كنت مثلا كده بتاخد في علم النحو زمان. يعني لما تقول أحمد كان جائعا ولذلك هو أكل التفاحة، فهو دي كانت لازم تعرف وتبقى فاهم إن هو دي بتعود على أحمد. فدي فكرة الاتنشن، ان انت لازم تركز على كلمات معينه في الجمله، ممكن ما تركزش على الجمله كلها لكن تركز على كلمات معينه فتفهم الجمله بسرعه. زي ما انت برضو عينيك كده بتقرا الكلام، هتلاقي عينيك بتقرا الكلام. لو انت بتقرا الكتاب مش تقعد تقرا كلمه كلمه كده، بتاخد ساعات يقول لك انا بتعمل سكامنج او بتقرا، تاخد مسحه كده تاخد تجيب المعلومه او تفهم الباراجراف عايز يقول ايه. فدي فكره الترانسفورمر وفكره الاتنشن يعني. بيشتغل ازاي هو. فكره الترانسفورمر دي حلت. كان في اركتشر قبلها، قبل الاركتشر بتاع الترانسفورمر ده، كان اسمه اللي هو ال اس تي ام ده، اللي هو الشورت تيرم ميموري. وده كان مشكلته ان هو فعلا كان بيعالج او بيقدر يبريدكت النكست توكن، لكن لما كانت الجمله بتطول شويه كان بيخرف. ليه؟ لان هو ما بي ما ومن اسمه حتى شورت تيرم ميموري ما بيبقاش عنده خبرية الجملة اللي قبلها أو الكلام اللي قبله يعني. فبيبقى مش بيبقى عنده شوية مشاكل كويسة لما الكونتكست بتكبر شوية، لما التوكن بتكبر. فهتلاقي زي ما قلنا هو كده، ده كان بياخد فيو وورد سنتنس تو بريدكت النكست توكن، لكن الترانسفورمر ده بياخد ماتش لونجر كونتكست في الكونسيدريشن بتاعه، عن طريق ان هو بقى بيحلها ازاي، زي ما قلنا عن طريق حاجه اسمها الاتنشن. وبيكون ليه جزئين كده، جزء اسمه الانكودر انبوت تكست هنا، وفي حاجه اسمها الديكودر. هتلاقي الاوتبوت تكست هنا، يعني هو بيعمل عمليه انكودنج وعمليه ديكودنج لما يجي يطلع الاوتبوت. وزي ما قلت لك بيقعد بقى ياخد التكست يعديها على لايرز كده كتيره معينه، وهتسمع هتشوف حتى هنا بص الاكتيفيشن فانكشن هنا كده اللي هي السوفت ماكس، هتلاقي اهو شويه حاجات جايه لك من الديب ليرنينج لو انت هتيجي تتعلم يعني ديب ليرنينج، والفيد فورورد وشويه حاجات كده من الديب ليرنينج. المهم يعني تبقى فاهم، بس هل مطلوب منك انت لما تيجي تعمل ال ام ابلكيشنز تبقى فاهم الاركتشر؟ لا مش مطلوب، بس تبقى على الاقل فاهم. لما تيجي كل الكلام اللي انا بحكيه لك ده بحكيه لك ليه على فكره؟ بحكيه لك عشان هوريك بعد شويه لما تيجي تقرا السبيكس بتاعت الموديل وتبقى فاهم، يقول لك الموديل ده حصل له تريننج على داتا ايه، بياخد توكنايزيشن قد ايه، الكونتكست ويندو بتاعته قد ايه. لو هتدفع له فلوس تبقى عارف هو التوكنايزيشن بتاعته بياخد كام توكن، انت فاهم يعني ايه توكن والكلام ده. تمام. طيب خلينا نروح للي بعده. زي ما قلت كده هو بيبريدكت نفهم هو بيبريدكت الجمله اللي بعدها ازاي، او الكلمه التوكن اللي بعدها ازاي.
يعني مثلا المثال دوت اللي هو why did the child cross the road وسكت. سوري why did the child cross وسكت. فهنا الموديل لو انت دخلت له الجمله دي لحد هنا كده هيبدا هو يبريدكت النكست توكن ازاي. ان هو بيطلع زي ما قلنا اللاير الاخرانيه بتبقى فيها الاوتبوت probability او فيها الاوتبوت اللي طلع. فهو كل اوتبوت بيدخله لحاجه اسمها السوفت فانكشن. السوفت فانكشن دي بتطلع مجموعه ديستريبيوشن كده، المجموع بتاعهم في الاخر بيساوي واحد يعني. فيطلع كلمه رود ويقول والله دي 100%. واي ديد ذا تشايلد كروز رود دي ماشي دي 1%. عدى الريفر دي يعني 5% مثلا. دي 3%، دي 2%، ويقعد بقى يطلع كذا كذا كلمات كتير كده. بعد كده يدخلهم على عملية حاجة اسمها الرانكينج. الرانكينج دي بيبقى فيها 3 أنواع. في حاجة اسمها التوب كي. التوب كي يعني هات لي أول، أنا أقول له مثلا هات لي التوب كي وأنا بعمل موديل بقول له هات لي أول 3. او التوب بي يعني هات لي مثلا اللي هم مجموعهم بيطلع مثلا 50%، فيطلع لي الثلاثه دول برضو. او في حاجه اسمها جريدي ديكودينج. الجريدي ديكودينج ده على طول هات اول حاجه تطلع لك في وشك كده، اول واحده اعلى حاجه طلعت احتماليه، رقم احتماليه يعني كام في الميه، هاتها. تمام. فعشان كده مثلا why did the child cross the road هو جاب كلمة دارود لأن هي واضح إن هو السؤال في حاجة خطر شوية ليه الطفل وعلى فكرة ممكن تمشي why did the child بس لا ريفر ما تمشيش، لأن why did the child يعني step in the river يعني، أو ليه نزل. مش هتقول كروس يعني، مش حد بيعدي النهر يعني، مش هيمشي على المية يعني. آه، بس فده يودينا لحاجة تانية مهمة تبقى برضو مصطلح انت فاهمه، اسمه التمبريتشر، وده مهم جدا. هتلاقي في ال LLM لما نيجي نقول LLM او لما نعمل له انفوك يعني، او لما نيجي نعمل له انفرنس بتبصي له شويه بارامتر كده. من ضمن البارامترز دي حاجه مهمه التمبريتشر. هي التمبريتشر دي، التمبريتشر دي اللي بتخلي بتقول ال LLM افتي وانت بتطلع بريدكشنز توكنز يعني، او ما تفتيش وهات اقرب حاجه للواقع يعني. يعني ايه الكلام ده؟ لو هتلاقي التمبريتشر دي بتاخد من 0 ل1 كده. لو انت حطيتها على الصفر او قربتها من الصفر هياخد الديستريبيوشنز اللي هي الاحتمالات بتاعتها اعلى. يعني لو انت جيت هنا قلت له التمبريتشر 0 وتوقع جملة why did the child cross هيجيب لك ذا رود. انما لو حطيتها على اعلى حاجة على 1 ممكن يقول لك why did the child cross the mountain او cross the sky، على اساس ان هو بيعمل بيت شعر يعني. حلو. فهي دي فكره التمبريتشر. التمبريتشر ان انت بتكونفيجر ال LLM، بتقول له خلي بالك وانت بترد عليا ما تهجص، او خليك في الداتا اللي انت قدامك دي حقيقة علمية يعني، ردودك تبقى علمية، ما تقعدش فيها ما فيهاش مشاعر. ولا لو حطيت على واحد بتقول له بقى خد راحتك يعني، هات كوباية شاي بقى كده وتحفنا. طيب انت استخدم ايه في تطبيقات شويه؟ هتلاقي مثلا لو انت هستبق كده الاحداث، لو انت بتعمل راج ابلكيشن وعايز الراج ده يعني بيروح يجيب الاجابات من دوكيمنت وعايز الاجابه وهي راجعه ما يزودش من عنده يعني. بالله عليك ما تفتيش من عندك، هات الاجابه زي ما هي كده وحطها. كويشن ان انسر، والاجابه هنا حساسه شويه. خلاص تمام كده. فهتخلي التمبريتشر بصفر. ده مثلا المثال التاني والاهم، لو انت بتعمل ال ال ام ابلكيشن بيجنريت كود زي ايه، وهنتكلم فيه كتير قوي، والناس بتوع الداتا هيبداوا لو هم ناموا هيصحوا معايا دلوقتي. بتعمل ابلكيشن بيجنريت اس كيو ال ستيتمنت. الاس كيو ال ستيتمنت هي كود. فانت عايزه مثلا الانبوت جه كم عدد الموظفين في الاداره، او كم عدد الموظفين في الشركه. فهو هيجنريت سيلكت ستيتمنت. فالسيلكت ستيتمنت دي ما فيهاش فتي، هي لازم تبقى سيلكت استريك فروم تيبل كاونت ما اعرفش ايه انتوا فاهمين يعني. فهنا بحط التمبريتشر بقربها على الصفر. لكن لو انا بعمل شات بوت في بقى شغل ايجنتك وهيخش كونفرزيشنال مود شويه، آه
سوري، بيخش في كونفرزيشن مود زي مثلا كاستمر سيرفيس سبورت، وهيتكلم مع الناس وهيحكي معاهم. دايما الانترفيسنج اللي هيحصل مع يوزر دوت، بالذات لو كاستمر سيرفيس، لو انت بتتعامل مع بشر شويه، ما تبقاش دبشه. يعني اكيد الناس لو انت دخلت مثلا او كلمت خدمه عملاء، قلت له السلام عليكم، اقول لك عايز ايه؟ لا، هتقفل السكه في وشه، انت راجل دبش شويه. فلا، خليه هنا يفتي، يعني اقول له بقى اهلا بيك، احنا الحمد لله، ده احنا شركه حلوه، اخبارك ايه النهارده، عامل ايه، اخبار الحياه ايه كده يعني. حلو، فخلي التمبريتشر على حاجه. المهم تبقى فاهم التمبريتشر دي بتاثر ان الموديل لما يجي يبريدكت النكست توكن، يجيب يركز على الرانكات اللي هي اللي فوق في الديستريبيوشن، في النسب المئويه اللي فوق، ولا تعلي التوكن تقربه من الواحد علشان يحاول يبدع، مره ياخد من فوق، مره ياخد من تحت، مره ياخد من اخر حاجه خالص. اوكي، حلو كده. طيب، من الحاجات بقى المهمه جدا، لان زي ما قلت لك احنا بنعمل LLM ابلكيشن، مش بنعمل LLM. يعني احنا بنروح نجيب انجن LLM عشان نستخدمه، زي ما انت كنت زمان كده ما بتعملش الداتابيز. هل انت بس كنت تيجي تعمل داتا وير هاوس، كنت بتقول يلا بقى يا جماعه، يلا هنكري الداتابيز، سوري، هنديفلوب داتابيز من الاول؟ ولا كنت بتروح تقول والله نجيب بقى داتابيز انجن RDBMS زي مثلا اوراكل، زي ما سيكوال سيرفر، زي ماي سيكوال، الكلام ده، ونروح بعد كده نعمل البروسيس اللي هتنسرت فيها وتابديت فيها وتثريف هنا، صح؟ فاحنا بنعمل نفس الفكره هنا. انت هنا محتاج تختار LLM او الانجن دوت عشان نشتغل عليه. طب وانت بتختار بقى الانجن، لازم تبقى عارف ان انت سيادتك في طريقين. في طريق هتسخن الكريدت كارد بتاعك، وكريدت كارد ما يكونش من اللي هو تعبان، يعني كريدت كارد اللي هو يبقى بالدولار، يبقى في حساب بالدولار يعني. علشان في حاجه اسمها البروبريتري موديل لانجوج موديلز، اللي هي بفلوس، يعني نون اوبن سورس، اللي هي هتدفع. حلو كده، بالدولار. ودي مش بالدولار، دي غلط، مش بالدولار اهي. حلو كده، تمام. طيب، مين هم اللي هم بالفلوس، اللي هم محتاجين كريدت كارد؟ دول اللي هم الناس النوت اوبن سورس، ودول للاسف، يعني للاسف من ناحيه ان احنا هندفع يعني بالفلوس، هم البيست في الماركت. زي مين؟ اوبن اي اي طبعا العظيمه. عندها موديل، زي عندها موديل زي 3.5 4، وانا بكتب طبعا السلايد كان 5 ما نزلش، ف5 لسه نازل من يومين كده، عندها 5 كمان. زي جوجل عندها جيميناي بالفيرجنز بتاعته. المودلز بتوع جوجل بيبقى اسمه جيميناي، وكل واحد بيبقى ليه فيرجن. في شركة اسمها انثروبيك، ودي طبعا من اقوى الشركات جدا، يعني يمكن تنافس اوبن اي اي، زي اكلويد، وعندها different versions او different model. وفي طبعا لما اتخانق معاهم وراح سابهم ومشي، اسمه ايه دوت، ايلون ماسك، عمل حاجه اسمها شركه اكس، يعني عمل اي اي وطلع موديل اسمه جروك. وخلي بالك عشان تتلخبط ما بين كلمه جروك كموديل بتاع اي اي وجروك كلاود، لان احنا شغالين على حاجه اسمها جروك كلاود. فخلي بالك دي بتقفل بالكي ودي بتقفل بالكيو، ماشي؟ عشان انا نفسي قعدت اتلخبط في الاول، قعدت اقول هو جروك ايه، مش جروك ده كان موديل ايه اللي خلاه ما اعرفش كلاود. المهم، وقعدت اقول يمكن ده تبع ده، فطلع ان الاثنين ما لهمش علاقه بقى، ممكن يكون الاثنين علاقه بقى. المهم ده موديل وده حاجه تانية هنفهمها يعني. فدايما تفهم ان الشركات بيبقى عندها موديل، وكل موديل بيبقى ليه السبيكس بتاعته. لما تقرا السبيكس تبقى فاهم السبيكس دي هتستخدم فيها. يعني انت مثلا عايز موديل يكريت لك مثلا SQL ستيتمنت، يعني هياخد تكست الاوتبوت بتاعه SQL ستيتمنت. يعني ما تروحش تجيب موديل مثلا، يعني مثلا لو احنا فوق، خلاص انا معايا فلوس ان ادفع لاوبن اي اي يعني، وعاجبنا اوبن اي ومرتاح نفسيا لاوبن اي اي مثلا، يبقى ما اروحش اجيب فور بيبقى بتاع تكست شويه. اجيب الاوميني، ليه؟ لما تيجي تقرا كده هتلاقي ان الاوميني ده بتاع هو متدرب على اكواد اكتر، لان طبعا من ضمن ان هو بيعملوا له تريننج على كل الاكواد اللي اتكتبت. يعني تخيل بقى كل البروجرامينج لانجوج بالانواع بتاعتها، بكل اللي اتكتب من يوم ما الانترنت اتكب عليه لانجوج لحد دلوقتي.
فعشان كده يا صديقي هتلاقي للاسف يعني هو بقى بيكتب كود احسن منك يعني. عشان كده بقول لك ما تقلقش من موضوع البروجرامينج، بقى معاك كوبايلوت في الهبل، بس طبعا ما تبقاش داخل يعني ابيض يا ورد، تبقى فاهم طبعا الكلام، وهتلاقي اللي هيساعدك بسرعه يعني ان هو يكتب لك الكود، وهيبقى مخلي لك شكله حلو كمان يعني. فالمهم انت تبقى عارف ان كل شركه بتقدم موديلز ايه، وكل موديل بيبقى اشطر من التاني في ايه او بيستخدم في ايه، عشان تعرف انت السوليوشن بتاعك اللي انت بتبنيه لايه، وهتختار على قصاده موديل ايه. حلو كده. آه، الموديل دي بيبقى مش مجرد كمان ان هي حصل لها تريننج على داتا كتير، بيبقى يمكن هنشوف في السلايد التاني ان هو لما بيجي يمرنوا الشركات دي لما تيجي تترين موديل، اول مرحله بتعمل له اللي هو التريننج نفسه، ان هو بقى يديله البيتا بايتس اوف داتا دي. طبعا اوبن اي بتروح لشركات بتقدم بيج داتا زي شركه، مش فاكر والله مش على بالي، بس يعني بيروحوا لشركات بتديهم داتا زي ويكيبيديا، وطبعا الحاجات دي بتبقى مكلفه، عشان كده بقول لك كريتنج ان ال ام ده مش حاجه سهله يعني. كمان محتاج تكلفه عاليه جدا. وطبعا بيروح لفيندورز بيديله جي بي يو علشان يترين عليها، بيبقى انفراستراكشر مثلا اوراكل في الاو سي اي عندها الجي بي يو انفراستراكشر بتاعتها، فبيروحوا يترينوا المودلز في المرحله دي عند اوراكل مثلا. لكن الترينج ما بيقفش على كده، بيخش على مرحله تانية اسمها هيومن فيدباك، او اللي هو الانستراكشن. عشان كده تلاقي الموديل اللي يقول لك ده انستراكتد موديل. انستراكشن موديل ده ده ان هو مثلا في اوبن اي اي معاه، عندها شركات كتيره مشهوره في كينيا على ما اعتقد يعني. ب- لما تيجي تعمل موديل جديد، يعني مثلا 5 اللي طلع من شويه ده، هي بعد ما بتعمل له التريننج على اللي هو الانسوبرفايزد، لان هو خلي بالك التريننج بتاع ال ام بيكون انسوبرفايزد، يعني مش هقعد اديله الكلام دوت معناه ايه. هو بيقعد ياخد كل كلمة في الكلمات دي ويشوف العلاقات ما بينهم، بيبني بقى اللي هو الدايمنشنز ما بين العلاقات والكلمات وبعضها يعني. بيجي بعد كده المرحلة التانية في التريننج ان هو بيخش على النوتيتورز او السوبرفايزد، وده الرينفورسمنت ليرنينج اللي احنا رميناه في الاول. بياخد هيومن فيدباك ان هو لما يشوف يحصل له زي سوبرفايزد ليرنينج شويه كده بليبلد وانوتيشن، وياخد هيومن فيدباك على الليرنينج ده. وده اللي بيخلي المودلز دي قويه جدا يعني. إن على الناحيه التانيه بقى، في المدرجات التانيه قاعدين الناس اللي هم الاوبن سورس موديل. اوبن سورس يعني مش هتدفع لهم فلوس لما تيجي تستخدمه، لكن خلي بالك برضو ساعات في الاوبن سورس بيبقى مش اوبن سورس لو انت هتستخدمه انتربرايز ليفل، او هتعمل بيه انتربرايز سوليوشن. يعني هو بيقول لك اوبن سورس طول ما انت قاعد مع نفسك تتعلم كده، هتروح بقى تحطه وتعمل بيه سوليوشن وهتاخد فلوس، يبقى تدينا انا كمان فلوس، ما انا مش عامله لك بقى لله والوطن يعني. ففي الاوبن سورس اقرا حاجه اسمها اللايسنس، لان هتلاقي اللايسنس دي حاجه فيها تحت حاجه اسمها اباتشي 1 واباتشي، وكل واحده ليها معنى لو هتستخدمها هنا مش عارف ايه. المهم يعني طبعا مرحبا بك في مصر، كله ايه ما بيقراش الكلام ده، بتاخده اوبن سورس يبقى تنتهك ارضه ببلاش على طول. طيب دي بتبقى developed by organization بتخلي الكود بتاعها اوبن سورس، يعني زي ما احنا فاهمين كلنا معنى الاوبن سورس. اكزامبل على كده زي مسترال مثلا، ميتا اللي هي جايه من شركه فيسبوك، يعني عندها المودلز بتاعتها اوبن سورس. طبعا نقوم نقف بس كده واحنا بنتكلم لما نروح ناحيه الصين، ديب سيك وكوين، الاثنين العظماء اللي جايين من الصين، اللي هم ولاد خالة الناس اللي قاعدين هنا في اوبن اي اي، بيتصلوا بولاد خالتهم اللي قاعدين هنا ويديهم الحدوته. يبقى الراجل اللي قاعد هنا يعني صرف 50 مليار دولار، ده يجي يخلصها على 2 مليار دولار يعني. طيب طب هل هي اوبن سورس كده يبقى نجيب الانجن ده ويلا نشغله على اللابتوب بتاعنا؟ لا، للاسف. حتى لو انت هتبني بيه انتربرايز سوليوشن هتحتاج جي بي يو، وهنا مش هتحتاج جي بي يو لو انت هتنزل تجيبه من مول البستان يعني، ولا من مول سوق العصر. لا، هتحتاج جي بي يو علشان تديبلوي عليه الاوبن سورس موديل. ال ال ام موديلز يعني علشان تشتغل على جي بي يو بتتكلم من اول A10، اللي هم نفيديا بقى، A10 جي بي يو A10 وانت طالع. A10 ده كمان لو انت هتعمل سوليوشن تديله السؤال وعندك استعداد تقعد تستنى الرد مثلا يطلع لك بعد 10 ثواني، من 10 ثواني ل 30 ثانية، فهتحتاج تشتري A10
واي 10 ده انت طبعا مش هتشتريه، مش عشان انت معكش فلوسه، عشان الحاجات دي بنقول لك هي دي اللي هيطلع عليها الحرب العالميه الثالثه. الحاجات دي بتبقى مع شركات معينه ما بتطلعش، يعني انت تروح قلت له انا احمد سعيد كده عايز اشتري اي 10، يعني هيديك يعني حته باتيه كده ويقول لك ايه روح روح يعني. آه، فانت محتاج تروح على كلاود فيندور وتشتري منه في ام اي كده كمبيوت انستنس، وتحط فيها اي 10، وبعد كده تداونلود ال ال ام موديل، الاوبن سورس موديل، عشان يشتغل على ال 10، لان هو بيشتغل على حاجه طبعا الديب ليرنينج بيشتغل على حاجه اسمها الكودا اللي هي جي بي يو، ما تشتغل يعني ديب ليرنينج ان شاء الله. فلو ما فيش كودا جي بي يو مش هيشتغل، هيبقى، او لو حتى اشتغل على اولاما كده، حاجه اسمها اولاما على السي بي يو، هيبقى تعبان جدا يعني، هيرد عليك بقى 50 ثانيه والكلام ده. طبعا فلو احنا بنعمل ال ال ام ابلكيشن برودكشن ليفل، فانت هتحتاج طبعا تروح من اول ال 10، او على ما اعتقد ما بقاش في حاجه اسمها اي 100، بقى اسمه اتش 100 يعني على ما اعتقد يعني. انا مش خبير هاردوير، بس لو انت حابب يعني تتعمق شويه في الهاردوير والكلام ده. المهم تبقى عارف لو انت هتسخن الفيزا، فانت مش محتاج تداونلود، مش محتاج جي بي يو، انت هتاخد السيرفيس جاهزه. لو انت مش هتسخن الفيزا، هتسخنها برضو من ناحيه تانية، ان انت تروح تجيب كلاود وتنزل عليه موديل، وتبدا تشتغل عليه. طب معكش فيزا، ربنا يكرمنا ان شاء الله، هنشوف حل في الموضوع ده، زي ما هنشوف ان احنا هنشتغل حاجه بلوشي خالص كده، بس فور تريننج يعني، مش هتبقى فور ان انت تبني ابلكيشن. لما نيجي نتكلم عن ليفل ابلكيشنز هنضطر نجيب الفيزا يعني. اوكي. طيب ايه بقى البروفايدرز؟ في حاجه تانية تبقى عارفها زي ما قلت لك، وانا بقول لك كلمه جروك دي، في بروفايدرز تانيين كده بيخليك تكول اي بي اي. انت عارف طبعا ان في حاجه اسمها اي بي اي كول، لو انت ما تعرفش بقى يعني دي موضوع كبير شويه. اي بي اي كول ده ان انت ال ام تبقى متاحه ليك از اي بي اي كول، ان انت تكولها باي بي اي. حلو كده. هم مش بيكريتوا their own موديل، يعني هم مثلا مش ميتا، هم مش ديب سيك، هم مش كوين، بس هو بيهوست الكلام ده عنده، وبيديك اي بي اي كول ليه. هو اللي بيوفر الجي بي يو، وهو بيهوستو عنده الموديل دوت، وبيقول لك بقى هديك اي بي اي، وساعات يديك الاي بي اي دي بلوشي خالص، وساعات يقول لك لا دي محتاج بقى تبقى تدفع فلوس برضو مهما كان يعني، عشان ده موديل كبير شويه وده محتاج فلوس يعني، عشان تشتغل لك. خلي بالك تاني الجي بي يو دي غاليه جدا، مش موضوع فلوس بس، مش اي حد بياخدها، فالموضوع مكلف، عشان كده هو مكلف يعني، مثلا كأنك بتدور على الماس في بطن الارض، فاي حاجه نادره بتبقى غاليه يعني. اوكي. طب زي ايه الاذر بروفايدر دول اللي هم مش اوبن سورس بس برضه بيديكوا اي بي اي كي تعمل، زي هاجينج فيس اللي هي القهوه بتاعت الناس بتوع الاي اي. هاجينج فيس ده الريبوزيتوري لكل الاوبن سورس موديل، وعندهم لايبرز كده اسمها ترانسفورمر وما تتلخبطش، في لايبرري اسمها ترانسفورمر بتاع هاجينج فيس، ودي بايثون لايبرري جواها اوبن سورس موديلز، وفي ترانسفورمر اركتشر عشان ما تطلع انا نفسي اتلخبطت في الاول. لما اجي اقول لك هن امبورت ترانسفورم فروم ترانسفورمر امبورت ما اعرفش ايه، تقول لا هو احنا هنعمل ديب ليرنينج، هنعمل لا، في لايبرري بتاعت هاجينج فيس اسمها ترانسفورمرز. هاجينج فيس دي ده كوميونتي، شركه كده يعني للناس المتطوعين، عاملين لايبرري اسمها فيها مجموعه اوبن سورس موديلز كتير، بتقول لك لو انت عايز تشغل اي اوبن سورس موديل، طبعا من الحاجات الصغيره يعني، داونلود اللايبرري دي او انستول اللايبرري دي عندك، وهتكل منها اي موديل يعني. طيب الحاجه التانيه ان هي زي ما قلت لك كده بتقلو حاجات تيستنج، ولكن في حاجات بتشارج لو هي هيفي يوز باند بوينت يعني. من ضمن الحاجات التانية اللي زي هاجينج فيس وكويسة جدا جروك كلاود، وهو مشهور طبعا ان هو اكبر، يعني تخش كده على السايت بتاعهم يقول لك ان احنا عندنا اسرع، عندنا انفراستراكشر، عندنا هاردوير يعني بتخليه اي ال ام يشتغل عندنا الرد بتاعه اسرع رد. يعني لو اوبن اي اي سابت الهاردوير بتاعها وجت حطت عندنا احنا الموديل، هيرد اسرع من الهاردوير بتاع شركه اوبن اي اي نفسها ال ام بتاعهم. لو مش عارف ميتا جت حطت ال ام بتاعها عندنا احنا، هيبقى سريع جدا يعني، وهكذا يعني. فهتلاقيه هو مشهور بان هو عليه اوبن سورس موديل كتير جدا،
بيديك اي بي اي كول لاي ال ام انت عايزه. وهو زي ما قلت لك مشهور ان هو الفاست انفرنس انجن. فهمنا يعني ايه كلمه انفرنس بقى. وفي شويه يعني ممكن تاخد اي بي اي كي كده، بيبقى بلاش، هنشوف ازاي نطلع الكلام ده. اوكي. طيب وانت بقى كل ده فهمنا ازاي بقى نختار ال ام. كل ده احنا بننقي واقفين كده في سوق الخضار، عمالين ايه بنبص كده على ال امز اللي موجوده، نفحص في كل ال ام. فهمنا ان في حاجه ببلاش وفي حاجه مش ببلاش. عايزين بقى دلوقتي نعرف ازاي نقيم، نقول والله طب بص خلاص انا نويت اشتري مش هشتري بفلوس، انا هشتري في الاوبن سورس. طب احسن حاجه اخد ده ولا اخد ده؟ ومفيش حاجه تساعدني يعني، مفيش حد كده قاعد يعمل الاكسرسايز ده قبلي. في حاجه اسمها ال ام ليدر بورد، ودي عن طريقها بتقدر كده شويه ويب سايتس تخش عليها. كل ويب سايت بقى اقرا فيه شويه، يوريك مقارنات كده بالال امز واللي فيها. فتلاقي مثلا واحد زي اللي هو اللي احنا فتحناه ده، اللي هو LLM States. هتلاقي هو هنا هو مديك جراف كده عن الجي بي كيو اي سكور اكروس التايم لاين ما بين ال LLMs وبعضها. فتلاقي مثلا جروك فور هيفي هو اللي واخد اعلى سكور اهو، طبقا للناس المحترمه اللي هنا دي. طيب ولو دخلت برضه هتلاقيه بيقول لك ايه النيو موديلز اللي نزلت. شات جي بي تي 5 اهو، مرحبا به. واخيرا شات سوري، مش على فكره كلمه شات جي بي تي دي غلط، وهنقول ليه. يعني اوبن اي اي نزلت موديلز جديده، واخيرا حقنت علينا وادتنا حاجه اوبن سورس يعني. وهتلاقي بص هو الكونتكست اللي بياخده لحد 400 الف توكن في الكونتكست انبوت. والحسابك هتدفعه ان كل مليون توكن 5 سنت. لا وهنا برضو هتلاقيه هو مصنف لك بقى تاني الحاجات. اقعد بقى اقرا وعيش في الحاجات ديت عشان تبدأ تعرف انت محتاج موديل يعمل ايه. وخلي بالك عملية الاختيار دي مهمة جدا. وهتلاقي بقى في different ويب سايتس بتعمل الكلام ده. حلو كده، different ويب سايتس. وهتلاقي في كمان طبعا من ضمن المودلز الجنريتيف اي اي، المودلز اللي هي احنا كنا بنتكلم عن التكست والتكست. في مودلز تانية كانت برضو بدأت بحاجة اسمها الديفيوجن مودلز والكلام ده، اللي هي بتاخد تكست وايمج زي فلوكس اشهرهم كده. وطبعا بقى دلوقتي بقى في حاجه اسمها مالتي موديل، مالتي مودال موديل، اللي هو موديل اللي تاخد تكست تقول له طلع لي ايمج، يطلع لي تكست، يطلع والحاجات دي يعني. فتلاقي مثلا لو انت بيقول لك لو انت عايز تركز على التكست فشات جي بي تي 5 هو اعلى حاجه. لو انت عايز تركز على الويب ديفلوبمنت فبرضه شات جي بي تي 5 هو اعلى حاجه، يليه مش عارف مين والكلام ده. لو انت عايز تكست ايمج فده اعلى حاجه. لو انت عايز حاجه في الفيجن، عايز ايمج اديتنج، سيرش، عيش بقى واقعد بقى اقرا في الحاجات دي. وللاسف انت عينيك هتضيع، لان انت كل يوم هتصحى تقول الحمد لله انا خلصت قرايه. تصحى الصبح تلاقي في حاجات كتيره، وحاجات اترمت في الزباله، وحاجات طلعت جديده يعني. فسخن عضلات مخك كده وما تزهقش، لان انت لو هتزهق ما تكملش يعني. لان الموضوع هو عامل زي الكهرباء كده. والكهرباء دي لسه طالعه. كل اللي احنا عمالين نعمله بالكهرباء زي اللي حصل كده في بداية الكهرباء، كانوا عمالين يلمسوا حاجتين في بعض فتطلع شرارة، فالناس عمالة تضحك أو مستخدمينها في الترفيه ومش عارفين نعمل بيها ايه لحد دلوقتي. فواحدة واحدة كده، لأن هتلاقي مثلا في بداية الكهرباء الناس قالت لك نطلع بيها شرارة، طب نضحك شوية، طب نكهرب الراجل ده نشوف هيعمل ايه. واحد بيكهرب لا اللمبة بتنور، التاني لا مش عارف ايه اللي بيسخن. فده طلع تطبيق لمبة، ده طلع تطبيق مش عارف البويلر. فالاي اي زي الكهرباء لسه طالع، وعمالين نطلع بيه شويه شرارات مش فاهمين نعمل بيه ايه، والبيزنس نفسه مش عارف يعمل بيه ايه. والموضوع معقد، والموضوع فيه ابحاث كتير جدا. ولو انت مش راجل قرير وبتزهق، مكانك مش هنا يعني، مكانك بقى في المحل اللي جنبنا يعني. طيب خلينا برضو نفهم حاجة مهمة جدا جدا جدا، مع ان هي تبان سهلة على فكرة. انا حتى وانا انا كنت بقعد اقرا يا عم بقى خلاص فهمنا بقى برومبت انجينيرنج وبتاع. لكن الموضوع ده مهم جدا، موضوع اسمه برومبت انجينيرنج. احنا زي ما قلنا كده عمليه الانفرنس دي بتكون ان انت اول حاجه فيها ان انت بتبعت برومبت.
البرومبت اللي هو الانبوت، اللي هو الكلمات اللي انت عايز الموديل اللي يبريدكت الحاجه اللي بعدها يعني، صح؟ البرومبت ده بيبقى ليه فن شويه يعني. ودايما كده في كانت مقوله مشهوره يعني من زمان، يقول لك جاربج ان جاربج اوت. هتديني نضيف هديك نضيف، هتسلمني اي كلام هسلمك اي كلام يعني. فالبرومبت ده لو انت هترمي له اي بطيخ وهتدوشه، هو هيطلع لك اوتبوت مدوش. يعني هتروشه هيروشك، هتمشي له بتكنيك كده وفن معين هيديك احلى شغل. حلو. عشان كده هم البرومبت انجينيرنج ده قسموه لنوعين يعني. في حاجه اسمها الزيرو شوت، حاجه اسمها الفيو شوت. الزيرو شوت ان انت تديله شويه تديله السؤال يديك الاجابه. يعني انا بص اديني مثلا اديني انا ترجم لي جود مورنينج دي خليها انجليزي. او اللي انت بتخش عليه على طول على شات جي بي تي تكتب له كده انا لخص لي البي دي اف اللي مديري باعت لي دي، اكتب لي ايميل عن مش عارف ايه. ده زيرو فيو شوت. حلو. لكن احنا هنهتم اكتر بالجزء بتاع الفيو شوت واحنا بنعمل ال ال ام ابلكيشن. فيو شوت ليه بقى؟ لان انت ساعات بتبقى ال ال ام بتبقى عايزه يمشي على شويه انستراكشن كده، او عايزه يبقى عنده شويه ميتا داتا يركز فيها قبل ما يجاوب عليك. يعني زي مثلا انت الاكزامبل اللي قدامنا دوت، ان انت بتقول له انا هديك بروفايد الاكزامبلز اللي جايه دي، قول لي هي اليوزر ريفيوز دي هي بوزيتيف ولا نيجاتيف. فانت في الاول بتدي له اكزامبل، بتدي له شويه انستراكشن كده، تقول له ذا موفي از جود، دي انا بقول لك انها هتبقى شكلها بوزيتيف. ذا موفي واز كويت باد دي معناها نيجاتيف، دي معناها ناترال، دي معناها مش عارف ايه. خد بقى دي اي لاف ذا موفي، خد دي واديني انت الريفيو بتاعك، قول لي انت الريفيو. حلو. ركز على الجزء ده. بص كورس البرومبت انجينيرنج ده هتلاقيه متاح جدا لكل الناس مجانا، في انجليزي وعربي كل حاجه. افهمه كويس، لان طريقه كتابك في البرومبت لما نيجي نكتب حاجه اسمها سيستم برومبت هتبقى مهمه جدا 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 صدقني. وياما اشتغلنا على حاجات لما كنا نغير نقطه في البرومبت نلاقي الاوتبوت طلع، لما نشيل النقطه نحط مسافه مش عارف ايه الكلام دوت هتاكت از ايه وانت بتعمل والكلام دوت مهم جدا. فالبرومبت ده بيبقى مهم ان انت تتعلمه، حتى وانت لو مش هتشتغل ال ال ام ابلكيشن، حتى وانت بتستخدم اي تول وعايز تعمل منها اي حاجه يعني. مثلا بتذاكر لابنك، بتكتب ايميل مش عارف، بتكتب عرض ريكوست فور بروبوزال، بتكتب اي حاجه يعني. يعني انا دايما لما مثلا بخش على شات جي بي تي ساعات كده بدخله في مود تحدي شويه يعني. اخش اقول له والله مثلا مثلا انا عايزه يكتب لي مثلا اس كيو ال ستيتمنت مثلا يعني. فاقول له تعرف اس كيو ال؟ فهو يسخن يقول له طبعا اعرف، انا ما اعرفش. طب تعرف مثلا الاناليتيك فانكشن، تعرف الفانكشن ويندو، تعرف الرانكينج. بصي الميتا داتا اللي انت بتقعد تديها له دي، كل ما تديها له بشكل ادق وكل ما الانبوت بتاعك يبقى بشكل ادق هيبدا يطلع لك حاجه كويسه جدا. فده مهم جدا. اوكي. آه ليه مهم؟ زي ما قلت لك، لان انت لما نيجي نعمل ال ال ام ابلكيشن هيبقى فيه جزء مهم جدا اسمه البرومبت تمبلت بتاعتي، ودي مهمه جدا جدا جدا. اوكي نخش على بعض. طيب من الحاجات بقى المهمه جدا اللي انت لازم تفهمها ان في فرق ما بين كلمه ال ال ام وابلكيشن. حتى انا من شويه قلت لك كلمه شات جي بي تي غلط، صح؟ يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو مسكنا اوبن اي اي مثلا، اوبن اي اي بيبقى هي بتقدم موديلز اللي هي ايه؟ ال ال موديل اللي هو شات جي بي تي 4. برضه انا قلت كلمه شات جي بي تي معلش. جي بي تي 4 او، جي بي تي 3.5 اتسترا، دي الموديل. لكن هي بتقدم مع الموديل ده ابلكيشن اسمه شات جي بي تي. يبقى شات جي بي تي ده مش موديل، شات جي بي تي ده ابلكيشن. الابلكيشن ده هو اللي بيخليني، ده بيبقى ويب ابلكيشن، ده اللي بيخليني انا كيوزر انتراكت مع الموديل ويعمل مينتين للكونفرزيشن ويخليني اشوف ايه الموديل المتاح واتعامل معاه. وهو ده اللي احنا هنبنيه. ده الكورس اللي انت بكلمك فيه دلوقتي، ان انت how to make an LLM application. وبرضه كلمة application دي واسعة، لان
طبعا لو انت جاي بقى برضه من النص اللي فاتت، فانت فاهم ان هي ابلكيشن بيكون فيه جزء فرونت اند وباك اند. فعشان نبقى محددين هنا اكتر، how to be an LLM back end application او back end application engineer. اوكي، يبقى زي ما قلنا ال LLM هو مش application، هو component من ضمن الابلكيشن اللي احنا هنعمله. يعني شات جي بي تي ده في component، في منها الموديل وفي منها الباك اند اللي بيهندل الميموري واللوجيك اللي مش عارف ايه والكلام ده. حلو. فال LLM هو والابلكيشن بيستخدم ال LLM عشان يجنريت الريسبونس، بس هم مش LLM. حلو كده. وال LLM is used in an application. ممكن وانت بتعمل ابلكيشن تخليه يشتغل على موديل اوبن اي اي سواء 4 وتغير على فيرجن تاني، او تسيب اوبن اي اي خالص وتروح تخليه على كوين وهكذا. حلو. بس لازم الابلكيشن لما تغير الموديل يأدي نفس الفانكشن، مع اختلاف بقى. يعني انت بتروح تغير الموديل ليه؟ لقيت الموديل ده مش حلو، طب ما اروح استخدم التاني. بس الفانكشن بتاعت الابلكيشن واحده. يعني انت بس بتعمل ابلكيشن بيبقى شات بوت بيرد على العملاء، فجه يرد على العملاء لقينا الردود بتاعته رخمه، واحنا بنستخدم مثلا كوين الصين. فقلنا خلاص نشيل الكومبوننت اللي هو اللي من الابلكيشن بتاعنا، ونحط موديل مكانه اللي هو اوبن اي اي مثلا، اي واحد من الفيرجن بتاعته. اوكي. طيب اكزامبل على ال LLM موديل كان ايه؟ كان اول موديل عملته جوجل كان اسمه تي 5، وبعد كده حسنته بموديل اسمه فلان تي 5. وده تكست تو تكست كرييتد باي جوجل. وده حتى ريليز ده قبل الاي اي بوم نفسها، يعني قبل ما يحصل البومينج بتاع 2017 وشات جي بي تي يظهر، كانت جوجل فعلا عملت LLM بيبريدكت النكست توكن، وكان اسمه تي 5. هي حسنته بعد كده بفلان تي 5. وهو اوبن سورس موديل، وهو افيلبل على هاجينج فيس على القهوه بتاعت الاي اي، ومن خلال باكج، مش باكج ما تتلخبطش، باكج او لايبرري سوري اسمها ترانسفورمر. يبقى انت على البايثون لما تعمل انستول للايبرري اسمها ترانسفورمرز اللي هي بتيجي من هاجينج فيس، هيبقى من جواها الموديل جوه ده اللايبرري بتاع ترانسفورمر. وهو انستراكشن فاين تيوند. يعني ايه؟ يعني زي ما قلت لك لما بيحصل الموديل لما بيجي يحصل له تريننج، بيحصل له الاول الانسوبرفايزد تريننج على الداتا كلها، بعد كده بيحصل له انستراكشن فاين تيون باي فيدباك، هيومن فيدباك. حلو. طيب لو انت حابب بقى راجل اكاديمي شويه واحسن مننا طبعا، ان انت تقرا البيبر بتاعته بتاعت يعني هتلاقي، بص هو هنا اخر ابديت كان في 2022. سوري، دي مش بتاعت التي 5، انا اسف. دي بتاعت اللي هي الهيومن الفيدباك، اللي هي الانستراكشن، ان انت ازاي تعمل انستراكشن للموديل. هتلاقي بقى البيبر بتاعته اللي هي الانستراكشن فاين تيونينج لللانجوج موديل، وكانت بتشرح ازاي حصل الكلام ده للتي 5 نفسه يعني. حلو. طيب نرجع هنا تاني. لو انت عايز تشوف هاجينج فيس بقى الموديل نفسه، فهتلاقي الموديل هنا على هاجينج فيس، وتقدر هتلاقي كمان ان هو في منه كذا ريليز كده، في واحد سمول وفي واحد بيز، واحد لارج، وواحد اكس ال، وواحد اكس اكس ال، كانك بتشتري يعني ايه تيشيرت كده يعني. حلو. طيب ايه هي بقى الهاجينج فيس دي؟ لان انت لازم تبقى عارف هاجينج فيس دي، ولازم تبقى عارف ازاي تقعد تنافيجيت جوه الهاجينج فيس وتتفسح جوه يعني. زي ما قلنا هاجينج فيس دوت هو هاجينج فيس ده هو كوميونتي. ده المنتجع او المكان القهوه اللي كل الناس بتوع الاي اي بقى والان ال بي والناس اللي هم سواء ال ام ابلكيشن ديفلوبرز، او اللي هم الاي اي موديل اللي بيكري الريسيرشر بيخشوا ويحطوا شغلهم هنا. وفي ناس بتعمل موديل وتسيبها متاح للجميع في الهاجينج فيس يعني. طيب هو عباره عن ايه؟ هو زي ما قلنا ده كوميونتي للاوبن سورس موديل، وتقدر من خلاله تنزل اي موديل فور فري، او تقدر تكون موديل هوستد عليه نفسه على السيرفرز بتاعت هاجينج فيس، سواء ببلاش، او لو هو موديل كبير شويه بيقول لك ان ده محتاج بقى تدفع يعني.
هاجينج فيس دي الكوميونتي دي قدمت لينا لايبرري كده، بايثون لايبرري اسمها ترانسفورمرز، ودي لايبرري بتخليك تقدر تداونلود تاكسس كل الاوبن مودلز بشكل سريع، يعني سمبل لاين اوف كودز يعني. حلو. وفي علشان انت هنا هتاكسس او خلينا قبل يعني اشرح لك يعني ايه توكنايزيشن. وانت بتاكسس موديل دايركت على هاجينج فيس، هتلاقي ان انت لما نيجي نتكلم ال ام موديل في نوعين من ان انت تيجي تروح تعمل عمليه الانفرنس للموديل. في ان انت تعمل له انفرنس للموديل على طول دايركت، يعني بتدي البرومبت للموديل على طول. في الحاله دي لازم تعمل له الاول توكنايزيشن زي ما نشوف في الاكزامبل بتاع التي 5. لازم تعدل التكست بتاعك، الانبوت بتاعك على توكنايزيشن اللي هو بيحولها يعني لنمبرز، لان احنا قلنا المودلز ما بتتعاملش مع تكست، بتحول الكلام ده الفيكتورايزيشن كده، الفيكتور مجموعه من الاريز يعني والماتريكس فيها نمبرز وتدخلها للتوكن. ففي حاجه اسمها توكنايزيشن، وبيبقى في لايبرز كمان بتقدمها هاجينج فيس لعمليه التوكنايزيشن دي اللي بتحول التكست بتاع اللي تعمله البرزنتيشن للنمبر بتاعه عشان تدخله للموديل. في نوع تاني من انواع ان انت تعمل انفرنس للموديل، ان انت تكون بتعمله انفرنس عن طريق اي بي اي، وده اكتر حاجه هنقابلها. يعني احنا بنضرب كده مع تي 5 هنكلمه بال مود دايركت على طول، لكن بعد كده لما نيجي بقى نتكلم على لانج تشين في الحلقه اللي جايه يعني ان شاء الله هنشوف ان احنا بنتكلم مع الاي بي اي كول يعني. طيب تعالوا بقى ناخد مثال، ان انت طبعا نمت دلوقتي، انا عارف ان انت نمت، الناس كلها نمت عليا مرة تانية وحبيت تفوقني، شممني الفلوس. طبعا يعني. خلينا بقى نشوف حاجه عملي. طب عشان نكتب البايثون كود ده محتاجين اديتور. اي لانجوج محتاج اديتور، زي ما انت كنت بتكتب مثلا اس كيو ال كنت بتفتح سيكوال سيرفر، سوري مايكروسوفت سيكوال سيرفر، او كنت بتفتح اوراكل سيكوال ديفلوبر. فاحنا هنكتب البايثون كود فين؟ يعني مش هنكتبه على ايدينا ولا هنكتبه في ورقه، محتاجين اديتور. طيب قدامك طريقين بقى عشان تكتب بايثون كود. آه، آه، لو انت اشتغلت داتا ساينس فهتعرف حاجه اسمها جوبيتر نوت بوك، وكنت بتروح تداونلود حاجه اسمها اناكوندا. والاناكوندا دي تعمل على بقى تنصلها عندك على اللابتوب فتفتح لك جوبيتر نوت بوك. وجوبيتر نوت بوك ده بيبقى اديتور بس في البراوزر نفسه، يعني هو بيبقى ابلكيشن تكتب فيه البايثون. هو بيبقى احسن شويه بالذات لما انت بتتعلمه، هو ده اللي نستخدمه وانت بتتعلم في الاول، علشان هو بيقعد يديك الاوتبوت بتاع كل ستيب. ما تاخدش الكود كده بالك بلوك واحد كده وتقعد انت بقى تصيح انت ايه اللي حصل جوه وما تبقاش عارف هو مين عمل ايه. لا جوبيتر نوت بوك انت بياخد لك كده ناخد الحاجه لاين لاين كده ونشوف الاوت بتاعها، عشان نشوف انت عارف ان كل اوت بتاع اللاين بيبقى الانبوت بتاع اللاين اللي تحتيه وهكذا يعني. تمام. الطريقه الايديتور التاني ان انت تبقى فيجوال ستوديو. فيجوال ستوديو يروح له بقى لما تبقى خلاص يعني احترفت بقى وبتكتب بقى كود، راجل حريف يعني، تعرف تدبج كويس وتعرف تشتغل كويس. فخلينا نشتغل على جوبيتر نوت بوك. طيب هل في طريقه من غير ما انا انزل اناكوندا واقعد انستول؟ في طريقه كده، في جوجل بتقدم سيرفيس كده اسمها كولاب على الكلاود بتاعتها. وده جوبيتر نوت بوك هوستد عندهم. وده مجرد ان انت بقى عندك جوجل اكونت، بتروح على جوجل تفتح جوجل كولاب وعلى طول بقى تكريت نوتس جوبيتر نوت بوك يعني وتشتغل يعني. حلو. فخلينا نفتح هنا كده. انت مجرد ما هيبقى عندك جوجل اكونت هتفتح كولاب. تعالى الاول نروح نتفسح في هاجينج فيس كده، يعني نفهم هاجينج فيس الاول. لما بتفتح هاجينج فيس بتلاقي هنا كده. دي طبعا انت لازم تعمل اكونت. خلينا الاول نفهم الاكونت. بعد ما تعمل اكونت هتلاقي لو دخلت على الاكونت بتاعك كده هتلاقي في حاجه اسمها الاي بي اي كيز، لان ده هيبقى مهم جدا ان انت يبقى عندك توكن او اكسس، بيسموها الاي بي اي كي او الاكسس توكن يعني. فالاكسس توكن هنا، التوكن دي يعني انت لما هتيجي تستخدم من عند اوبن سوري، لما تيجي تستخدم
من عندهم موديل من الترانسفورمر، محتاج هو ببلاش، اوكي فاين، بس يعني محتاج تخبط يعني تلوجن، يعني تقول له السلام عليكم انا مشترك معاك، حتى عندي اكونت يعني، حتى لو استخدم ببلاش يعني. فعشان كده بتعمل تكريت، تقول له كريت توكن وتديها اسم كده، وبعد كده هي بتروح مطلعه لك التوكن بتاعك. يعني مثلا انا بعمل دلوقتي تريننج مثلا او تيست مثلا، اي حاجه اي اسم يعني، بتقول له انا عايزها ان انا هريد بيها. هتلاقي كل واحده معناها ايه ريد، يعني استخدم هتكون انفرنس من عندهم، وتقول له كريت توكن، وتكوبي التوكن دي تاخدها عندك كده في نوت بوك وتاخدها وتحطها على جنب. حلو كده. يعني خلينا ناخد التوكن دي ونفتح هنا نوت باد جديده، ونخلي دي معانا كده بتاعه الهاجينج فيس، دي الهاجينج فيس. اوكي حلو. طب ده كده انت لما بتعمل اكونت، لو رحت تاني على هنا كده وهتلاقي الترندنج في اخر 7 ايام. طبعا الترند ان الناس كلها دلوقتي بتتكلم على اخيرا اوبن اي اي شحتونا ببلاش اوبن سورس موديل يعني، وادونا كمان في يعني 2 فيرجنز، واحد 120 بي وواحد مش عارف يعني على ما اعتقد هم ده 120 بي وده 20 بي بس. هتلاقي برضو ان كوين في ترند على كوين ايمج، ده اللي هو تكست تو ايمج، وهتلاقي شويه حاجات كده في الاول. لكن لو انت دوست هنا على موديلز، هتلاقي ان هنا لو انا مثلا عايز اسيرش على الموديل اللي هي بتعمل تكست جنريشن بس، هيجيب لي الموديلز اللي هي بتعمل تكست، يفلتر لي عليها يعني، اللي هي لو عايز ادور على حاجات تكست تو ايمج. لو عايز اني تو اني اللي هي مالتي موديل، يعني شغال يمين شمال، تديله اي حاجه يطلع لك اي حاجه، وهكذا. وتقدر تسورت باي تريندنج، تقدر تسورت مش عارف باي ايه بالكلام ده. طب تقدر تسيرش كمان، تقدر تسيرش يعني مثلا لو احنا عملنا سيرش على فلان تي 5 اللي احنا عايزين نخش نتفرج عليه ده، هتلاقي اهو ده جاي من جوجل. طبعا كل فيندور هنا بيبقى ليه اكونت بتاعه، ويبقى عقبالك كده ان شاء الله ما تلاقي الاكونت بتاعك نزل اسمه هنا ومعاه موديل كده تحطه على هاجين فيس، سوري على هاجين فيس ونستخدمه. هتلاقيه هو بيديك بقى هنا شويه معلومات عن الموديل ده. هو بيقول لك ان الموديل ده متاح في لايبرري ترانسفورمر وديب ليرن، اتبنى باي تورش وتنسر فلو، وشويه معلومات عنه كده. بيسبورت 5 لانجوج، ايه هما الانجليزي والالماني والروماني وجيرمان. فطبعا هو كده هيشلح منك في العربي، ما تستخدموش في العربي. هو تكست تو تكست جنريتور، وشويه معلومات تانية. لو نزلت بقى تلاقي بيتكلم عنه كده، وبيحكي لك حكايته وبتاع والكلام دوت، وتقعد تقرا بقى حكايته كلها. طيب لو انت عايز تستخدمه، هتستخدمه ازاي؟ حتى هتلاقي نفسك مش هتتعب في الكود يعني. انت تيجي تقول له لو انا عايز استخدمه من خلال اللايبرري، البايثون لايبرري يعني بتاع ترانسفورمر، هتلاقيه بيقول لك اهو، بيقول لك ان انت طبعا لازم تكون عامل انستول لترانسفورمر، ومن جواها هتمبورت التوكنايزر، لان احنا اللي بنكلمه مباشر، مش بنكلمه عن طريق اي بي اي، والموديل نفسه. حلو كده. الكلاس اللي هي بيبقى فيها سوري الموديل اللي هو تحت هنا كده. حلو. طيب تعالى بقى نخش على جوجل كولاب. جوجل كولاب ده لو جينا هنا وقلنا له نيو، افتح لنا نيو كده. آه، طبعا زي ما انت عارف كده ان لو جيت تعمل امبورت فروم الكلام دوت، والباكج او اللايبرري دي مش انستولد، مش هيرد عليك. فلازم نتاكد الاول ان الباكج دي انستولد عندنا. فبتنستول ازاي؟ طبعا بتنستول بكوماند اسمه بيب. ولو انت في جوه جوبيتر نوت بوك مش تيرمينال يعني، بتحط برسنتج كده في الاول، برسنتج او برضه علامه اكسبلانيشن مارك، يعني اللي هي دي باين على ما اعتقد، يعني الاثنين بيشتغلوا. يعني لو عملت كده او لو عملت كده، يعني على حسب انت بقى متعود بايه. بيب، وبتيجي تقول له اسم اللايبرري. ممكن بقى تيجي تقول له سلاش يو كيو باين، او معرفش يو ابديت او حاجه زي كده، لو عايز يعني تعمل ابديت لو هي موجوده عندك يعني. و تكسكيوت بشيفت انتر. طبعا هي باكج كبيره شويه، لايبرري كبيره، فبتاخد وقت شويه في الانستليشن. سوري، بيب انستول. اه معلش. بيب انستول بينستول اللايبرز بتاعه اللايبرري ترانسفورمرز. حلو كده. فادام انا عملت دي، اقدر اخد اللاين اللي بعده دوت، واقول له
امبورت. بامبورت ايه هنا؟ بامبورت الكلاسز اللي هي الكلاس الاولانيه بتاعت التوكنايزر. طبعا انت بس عشان بايثون، عشان ما اقعدش اقول لك انا ايه امبورت وفروم والكلام ده وكلاس والكلام ده. حلو. آه، دي اللي بيبقى فيها التوكنايزر، لان زي ما قلت احنا هنروح نهيت الموديل نفسه، هنانفرنس الموديل، مش هنانفرنس اي بي اي كول. فهتانفرنس الموديل. هو مش هيفهم التكست ده، لازم نديهوله نمبر. فهي الكلاس اللي هنجيب منها موديل بيعمل توكنايزنج، اللي هو الاوتو توكنايزر ده. وده الكلاس اللي جواها الموديل نفسها. حلو. شيفت انتر. بعد كده هنعمل انستنس من التوكنايزر. حلو. بس خليه import. بعد ما اعمل import دي كده، انا حطيت هنا instance من البري تريند موديلز اللي جوه الترانسفورمر، اللي هي الفلانتي 5 بيس. كان ممكن استخدم حاجه تانية، كان ممكن لو انا مهتم مثلا لارج، كان لو تفتكر كان في اكس لارج واكس لارج والكلام ده. تمام. وعايز اعمل انستنس برضو من الموديل نفسه. طيب. فكده كده انا جاهز عندي الموديل نفسه، وجاهز عندي التوكنايزر نفسها. ازاي بقى اباص الكلام ده؟ فمثلا تعالى نعمل سؤال مثلا. وبرضه من حلاوه الجوجل كولاب ان هتلاقي في اي اي كده بيكتب معاك يعني. فهنا لو انا لو حطيت في فاريبل كده الكويشن بتاعي، هنا انا هحط الكويشن بتاعي. آه طيب. قلنا ده، قلنا البرومبت بتاعنا مثلا. سوري، الكويشن بتاعنا. فعايزين كويشن ان انا عايز الكويشن بتاعي دوت يخش للتوكنايزر اللي انا عملت له انيشيشن فوق هنا من الترانسفورمر لايبرري. خد الكويشن دوت ورجع الاي دي بتاعه، يعني رجع النمبر بتاعته. وخلينا نشوف كده هو هيكون فيه ايه. زي ما قلنا اي موديل في الدنيا لازم يخش له نمبرز. فهو هنا راح عمل توكنايزيشن، او سوري عمل يعني فيكتورايزيشن، يعني توكنايزيشن قصدي بفيكتورايزيشن، ان هو حول الكلام لارقام. يعني وات اللي هي 393 مش عارف از 19 مش عارف ايه الكلام ده كله، ورجع ارقام. حلو. طيب. نيجي بعد كده نباصي اللي هو الانبوت، اللي هو اللي فيه الاي ديز ديت، هنبصيها للموديل نفسه عن طريق ان انا اقول له الاي دي اللي هي شايله الارقام ديت بالموديل ده. وكل ميثود اسمها جنريت علشان يطلع لي الاوتبوت، او يحط الاوتبوت هنا في الفاريبل ده. حلو كده. بعد كده لما اجي ابرنت بعمل توكنايزيشن تاني، لان او خلينا نقص ده كده دلوقتي ونشوف الاوتبوت فيها ايه. هتلاقي الاوتبوت برضو راجع لك ارقام. يبقى زي ما قلنا الموديل بياخد ارقام ويطلع ارقام. حلو. الموديل ده اللي بياخد ارقام لمعادلات رياضيه، ويطلع ارقام من ناتج معادلات رياضيه. انت بعد كده بقى تديكود وتنكود الارقام دي وهي داخله، تنكود التكست وهو داخل، وتديكود التكست وهو خارج. اوكي. لو رحنا عملنا بقى عمليه الديكود هتلاقي لندن. فده حاجه جميله قوي. احنا سالناه هنا كابيتال اوف فرانس، طلع لندن. فيعني متشكرين. طيب لو قلنا له مثلا طب تعالى نشوف ايجيبت كده، نشوف هيحصل ايه. ده حاجه جميله. نزعل بقى لو ايجيبت ونجيب الناس تزعل. capital of Egypt is Egypt. ماشي. تعالى نقول له حاجة تانية. يعني translate to French.
يعني خريج فرنش شوية معلش بقى. أم، I love كايرو مثلا. هنا يعني الحمد لله فلح شوية. ممكن هو يعني برضو انت بتتكلم على موديل يعني وهنا بقى تبدأ تشوف فروقات الموديل وحلاوة وجمال الموديلز ما بينها وبين بعضها. هنشوف نفس الكلام ده لما نيجي نشتغل على الموديل الثاني. قبل ما نقفل الحلقة دي حاول طبعا تترين نفسك على الكلام اللي انا قلته لك دوت. بس خلينا عشان نجهز الحلقة التانية كده، خلينا نفتح البي اي. ليه بفتح البلاي جراوند بتاعت اوبن اي اي؟ لان عايزك تفهم حاجه مهمه جدا، وبس انا خليتها في الاخر كده عشان لما تروح تقعد تجربها وتلعب فيها ما تسيبش الحلقه وتقعد تلعب ونهرج يعني. آم، ان انت آه، زي ما قلنا في شات جي بي تي. ده ابلكيشن، وفي ان انت تكلم الموديل دي حاجه تانية. يعني في الموديل في الابلكيشن. الموديل لما بتيجي تكلمه بيبقى عندك بنتكلم بحاجه اسمها المسج. والمسج دي بيبقى فيها ثلاث انواع: يوزر مسج، سيستم مسج، اي اي مسج. مش هيبان لك في الابلكيشن لو دخلت على شات جي بي تي بيبان لك حاجتين بس. بيبان لك هيومن مسج واي اي مسج. اللي هي ايه بالبلدي كده؟ اللي هي السؤال اللي انت بتساله لشات جي بي تي ده الهيومن مسج. والاجابه اللي انت بتاخدها من شات جي بي تي ده الاي اي مسج. حلو كده. خلينا نبدل المصطلحات بكلمه مسج عشان ما تلخبطكش يعني. طيب لو انت هتكلم موديل بقى باي بي اي كول، في عندك حاجه تانية بتبقى كويسه، حاجه اسمها سيستم مسج. سيستم مسج دي اللي بتخلي الموديل هيتعامل ازاي، البيهيفير بتاعته، هيلبس قطبعه ايه وهو بيروح في ردوده، هيأكت از ايه، هيشتغل كايه. يعني هتشغله عندك عبد بيعمل ايه بالظبط؟ بيطلع تكست ولا بيطلع سيكوال؟ ولا عايزه بيطلع سيكوال عايز تديله تقول له ايه؟ هل الانستراكشن بتاعته اللي هي انت ممكن على فكره تكون بتعملها برضه في شات جي بي تي، بس بتكتبها مع الهيومن مسج وبتكتبها معايا، فهو هناك بيعرف يهندلها. لكن لما انت تيجي تكلم اي اي ولما نيجي نعمل ال ام ابلكيشن لازم تبقى فاهم كويس ان في حاجتين: في السؤال اللي انت هتبعته له او النص اللي انت عايزه يرد عليه، وفي الانستراكشن اللي انت بتقول له خلي بالك وانت بترد على النصوص دي اللي جايه لك دي خليك بيرسونا معينه، يعني خليك شخص معين او اكت حاجه معينه. دي بتكتبها له فين؟ بتكتبها له في السيستم مسج. يعني مثلا احنا في البلاي جراوند هنا سي مثلا لو احنا جينا قلنا له 4 او ده مثلا، خلينا في الفور او اللي هو الفور ده. وجينا قلنا له هنا يعني مثلا انت دلوقتي، او خلينا حتى نكتبها بالعربي كده. خليك اكنك الممثل عادل امام الكوميدي المصري المشهور مثلا، ورد بنفس ردوده على أي سؤال. زي مثلا لما كان ليه ردود مشهور بيها في مسرحية مدرسة المشاغبين مثلا يعني. فانت عايز تعمل تخليه ياخد بيرسونا ان هو دمه خفيف شويه كده يعني بيقلد عن. وجيت قلت له ما تعرفش مثلا ما تعرفش هنا بقى، يبقى هنا ده السيستم مسج وهنا ده هيومن مسج. اوكي ما تعرفش عاصمة مصر هي يا ريس برنس. راح رد عليك اهو بشكل كل يعني قال لك يا سلام، هو في حد في مصر ما يعرفش عاصمة مصر؟ امال انا قاعد هنا بعمل ايه؟ خلينا نقفل هنا كده، وشكرا لكم. عارف ان طولنا. اتمنى تكون الحلقة دي مفيدة ليكم، وهي هتبقى فاندامنتال ل اللي جاي بقى. هنتكلم عن لانجوج تشين فريم ورك. شكرا، شكرا خير.